السلام عليكم الاخوان. المهم اليوم story time على كيفاش دفعت القرعة الميريكان، كيفاش ما عنديش الباك ودوزت bac libre، وكيفاش جيت لهنايا، ومني كتجي لهنايا شنو دوزت وشنو ما دوزتش. هذاك الحماق كامل غنحطو لكم في هذا الفيديو. So الا كنتي interested بهادشي ديال الميريكان ديال القرعه، ما تخدمش الفيديو وانت في الخدمه، في الطوموبيل كدا. ريح في شي بليصه tranquille باش داكشي اللي نعاود لك تستافد منه في شي حوايج، تضحك معايا في شي حوايج، تضحك عليا في شي حوايج، وندوزو وقيته مع بعضياتنا. الفيديو ما يكونش فيه المونتاج، يعني غنريح، غنبقى نسرسب داكشي كامل. نقدر نقول شي حاجه، في الاخر نعاود نصلح هذيك الحاجه، نتفكر حاجة اخرى كذا. المهم غادي نخوي عليكم قلبي في واحد ساعة ولا شي لعبه بحال هكا، علم الله الفيديو شحال غيكون فيه. المهم غادي نحماقو شويه. نقربكم بعدا، كاين مني سميتي محمد a.k.a كزوميس. كزوميس هي السيموكس مقلوبة باش نفاريو هاد اللعيبة هادي. حاليا 28 عام. الوقيته اللي ربحت القرعة كنت 24، وجيت الميريكان على 25. باش نتفاهموا، كنت بحالي بحال اي دري مغربي. ما نبقاش الاخوان نشوف انا، نبقى نشوف سميتو ولا. المهم كنت بحالي بحال اي دري مغربي. قريت القراية ديالي normal، وصلت للباك، دوزت ال session 2015. mais انا كنت من هذاك النوع اللي ما على باليش، كنقول راه غادي نربح القرعه، غادي نربح الباك، القرعه، غادي ننجح في الباك بلا ما نحتاج نحفظ، فهمتيني. كنت انا واحد الحمير معايا، كنا حمير مع بعضينا ودوزنا. الحمير نجحوا والبغل سقط، فهمتيني. هذا الشيء اللي وقع لي انا بروجوله. الدراري اللي كانوا معايا اغلبية نجحوا، انا سقطت. عطاوني، ما عقلتش صراحة واش عطاوني استدراكيه ولا لا، ولكن ما صافي، une fois شفت راسي يكركر ما عاودتش بروجوله، ما عاودتش. وما كنتش مقتنع الفكره، ما كنتش متقبل الفكرة ديال انه نعاود نرجع نقرا في ال lycée مع هذوك اللي كانوا صغر مني، والايغو وانا واعر، وعلاش غنعاود نرجع نقرا معاهم وا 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 وا. المهم ريحت عام chômage من 2015 ل 2016، وهذاك العام هو اللي شوية avancيت فيه يوتيوب، شوية اللي بديت كندير فيديوهات، شوية اللي بديت كنخدم على كزوميس en tant que واحد السيد اللي كيدير فيديوهات في الانترنت، واخا داكشي كان عبيط. 2016 كان جات عندي الوالده، قالت لي: السي محمد، راه ما غاتبقاش بارك ليا في الدار البركة العبيطه، راه سولت واحد الناس معايا في الخدمه، راه كاين واحد المدرسة في نداقه مازال حالين. هادشي في شهر 9 تقريبا ديال 2016. قلت لها: OK، نمشيو. انا ما كانش عندي مشكل، فهمتيني، نقرا شي لعيبه، نخدم شي لعيبه، ولكن بعقلها، ماشي داكشي ديال التحوفيره وديال ال slavery وداكشي ديال العبودية وكذا. المهم مشينا، لبسنا حوايجنا، مشينا للحوزيه. الناس اللي قاري في الحوزيه، عبدو كنشوفك، هذا عبدو عشيري الجاوي. مشينا لديك الحوزيه: سلام سلام خويا، شنو كتقريو ولا شنو نقدر نقرا؟ انا عندي bac libre، عندي niveau bac، شنو كنقريو؟ طا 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 طا، كوزينه. قال لي واحد بزاف الحوايج وقال لي معاهم الكوزينه. انا سمعت الكوزينه، قلت لي: صافي عمرها. قال لي: واش متاكد عارف شنو باغي دير كذا؟ قلت له: عمرها. قلت له: انا ما عارف شنو باغي ندير، ما مأكدش، ولكن صافي غا عمرها، هي اللي غادي ندير، ما غنمشيش ندير سرباي ولا غندير pâtisserie ولا شي حاجه. vrai صافي عمرنا الكوزينه. سير خلص 700 درهم، ما عنديش، صيفطات ليا خالتي في الرباط طاطا ليلى، الله يخليها لينا والله يشافي الحاج، هي اللي كانت صيفطات ليا، صيفطات الوالدة ديك الامانة باش قدرات تخلص ليا في ال BMCE. واقيلا باقي عندي ال reçu في شي بلاصه، لقيتو راه غنحطو لكم هنا في ال screen، sinon لا غنخلي الفيديو بلا مونتاج، ما نحط لكم والو في ال screen. داكشي دخلوا الانستغرام وتشوفوا كلشي في انستغرام. المهم تخلص هذاك ال reçu وجينا. دابا ديك المدرسة كتقرا ب complet، فهمتيني، هذيك المدرسة كتقرا ب complet. خاصني complet. انا في حياتي كاملة من 2016 ل 1997 عمرني ما لبست complet. بالعراسات كذا كنمشي بسروال jean، t-shirt، زعما ال max اللي ممكن ندير شوميز نص كم، max اللي ممكن ندير. مشينا بغينا ناخدو complet، الحال على قد الحال. الوالدة حطات la carte nationale ديالها عند واحد السيد باش تقدر تاخذ ليا complet. خدات ليا complet، مشينا بدينا كنقراو. دوزنا العام الاول، دوزنا العام الثاني. ملي كنقول لك دوزنا راه ما دازش بهاد السهولة اللي انا قلتها، راه دازت نيت الاخوان، فهمتيني. الناس اللي قارين في الحوزيه راه غاديين يعرفوني علاش كندوي. دوزنا واحد العذاب اللي نيت، حيت كضرب، كيحطك الطوبيس في ازمور وكضرب واحد الكعطه على رجليك، واحد الفيلم الاخوان، راه الله يحفظ مع الله يستر. المهم دوزنا عامين تما. كان عندنا واحد ال prof ديال الفرونسي سلوان، واحد السيد زبده، عرفتي، قد ما هو strict قد ما هو زبدة حلاوه. كان كيقرينا الفرونسي، communication، ديك اللعيبات وكذا. كانت عندنا مدام نسرين، الاستاذة الجميله، ظريفه، والله حتى ظريفه، واحد الاستاذة كاينه تما. المهم مدام نسرين، سي سلوان، تحياتي. لا اوصل لكم الفيديو ما عرفتش، المهم الا تشهر، الا شافوه اكثر من عشرات الناس، la famille. كملنا عامين تما، خدينا الدبلوم. au même temps ملي كنت كنخدم عندهم، كنقرا عندهم، عندك شهر قرايه شهر stage. دوينا مع واحد السيد اللي توسط لينا مع واحد السيد، كنا كنستاجيو في مازاغو، كلشي بالواسطة الاخوان باش نفيريو، الا القرعة ما فيهاش الواسطه، القرعة منك لسيدي ربي هو اللي كي كون فيكون، الحمد لله. المهم حسبوا لي شحال من مرة غنقول المهم في هذا ال live هذا ولا هذا الفيديو هذا. المهم كنت كنستاجي وكنقرا. من بعد ما ساليت ال stage وكذا، كنت كنتسنى مازاغون يعيطوا، ما عيطوش، زعما كي نجيو نخدموا معاهم واخا غير واحد 3 شهور 6 شهور كذا، ما عيطوش. خدموا غير البنات اللي كيعرفوهم واللي بيناتهم وبيناتهم شي حاجة، وخدموا الدراري العطايه اللي كيوصلوا الهضرة وكذا. اما اللي كنتي كتمشي كتخدم كذا ما المهم ما عليناش، ما سوقناش في داكشي. من بعد 2018 هي فين ساليت الدبلوم، ما عطاونيش الدبلوم هذاك العام. كانوا مالين الدار، كانت الوالدة الصراحة كتسنى ديك العيب ديالو، صافي مزيان ولدي نقرا كذا، يعني دابا غيلقى خدمة وغادي يعاونني وتا تا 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 تا. كنت كندير système D. système D هو مرة كنبريكولي شي تخربيقه في انترنت، شي تويشيه، شي تبيع شي حاجة، تسكامي شي حاجة. المهم كنت كنخربق في انترنت شوية. كنت كان صراحة مالين الدار خالتي ولا خالي ولا شي لعيبة بحال هكا دادين، كانوا كيشوفوا مثلا شي ناس كيعرفوا شي حد كاين مثلا في جديدة عنده resto كذا هادي تا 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 تا، كتمشي زعما كاين تبريكولي عنده كذا. mais كيما قلت لكم العبودية الاخوان، العبودية، ولا كتلقى داكشي مقلق، ما كاينش ال professionnalisme. المهم كاين واحد المحل في جديدة، الدراري صحابي ولا famille راه عارفين ال plan، كنت مشيت عنده، دوزت عنده نهار، ما قدرتش، واحد الحالة وواحد الروينه. هذوك خوتنا اللي مسؤولين على الماكلة في جديدة خصهم الصراحة يضربوا دويره في داك المحل بروجوله. ما غاديش نسمي باش ما نطيحوش في شي حاجة اللي ما هياش، ولكن راه الزبل. المشكلة المحل كاين في جديدة وعنده سميه اخرى في الرباط وواقيلا في كازا، والرباط وكازا راه يعمر لهم الدار في المنظر كيبانوا واعرين، mais في جديدة تخربيقه. المهم من 2018 الوقيته اللي ساليت القراية، بركت chômage، نقدروا نقولوا دوزت عامين chômage من 2018 ل 2020. long story short 2020 وهاد الوقيته اللي بركت chômage باش نتفاهموا، الوقيته اللي بركت chômage كنت كندفع فيها القرعة. دفعت في 2018 2019، المهم دفعت لل DV 20، دفعت لل DV 20 ودفعت لل DV 21. كنت كندفع عليها القرعة، كندفع عليها في شهر 10، وانا عارف انا القرعة خاصها الباك وانا ما عنديش الباك، ومع ذلك كنت كندفع. دفعت القرعة في شهر 10، شهر 11 ولا 12 صافي كنبدا في دماغي راني ناجح، كنقول وانا ربي ميسر ليا وكذا وهادي، علاش القرعة ما تيسرش؟ تيسر. نبدا نجمع في حوايجي ونبدا نوجد وهادي لا لا الوالدة هادي غنعطيها، لا لا هادي غنحيدها، لا لا هادي غنلوح، لا لا هادي غندا معايا. كنبدا بحال هكا نجمع ونخطط ونبلاني وكذا. شهر 5 ال résultat ما كاين والو، كتدخل في واحد dépression اللي خايبة، حيت خصوصا كتشوف الناس رابحين، كتبدا تشوف في الجروبات في الفيسبوك وكتشوف ديك الروينه كحلة. اخوان انا راه ما كنتش ناوي ندفع القرعة، راه صاحبي دفع ليا بالغلط وربحت، انا هنا خدام ب 4000 درهم، واش نستاهل نمشي للميريكان ولا نبقى في 4000؟ فهمتيني؟ كتلقى شي حوايج عابي كتقول علاش دابا هادي ربح وانا لا. ولكن en même temps الحاجة اللي كانت فيا انا زوينة في هذيك l'époque هو انه ما عنديش مشكل ديال انه مثلا واحد ما عندوش باك ولا واحد غلط في شي حاجة ودفع وكذا، ديما عندي ديك اللعيبة ديال وراه تيسر ما لها شنو فيها، فهمتيني؟ دفعتي بلا باك وهاني سير دوز ال bac libre، سير شريه، سير دير شي، تقدر تيسر لك بلا باك. انا عندي داك التفاؤل الزايد نغزه، فهمتيني؟ بنادم لا كيقول لك ما عندكش الباك ما تدفعش. دفعنا العام الاول ما تيسراش، دفعنا العام الثاني ما تيسراتش، automatiquement صافي وليت كنقول تخربيقه تخربيقه تخربيقه. ايوا سيادي جات لالا كورونا 2020 في شهر 3، جات لالا كورونا في شهر 2. بعدا كنت شاركت واحد ال compétition ديال دامبيك، ربحت ايفون 11 Pro Max، ربحت 11 Pro، هو عطاني 11 Pro Max الله يكبر به، دامبيك عزيز عليا. المهم دفعنا القرعة 2020، دفعنا 2020 كتدفع القرعة في شهر 10 على حساب DV في 2020 وقيت هاد الكورونا وكذا وكذا وكذا، دفعت القرعة. خليوني نتفكر، عرفتي دابا حيت كتدفع في شهر 10 وكيجاوبوك في شهر 5 وما كتمشي حتى للعام الاخر. دابا انا جيت في 22، شفت ال résultat في 21، دفعت في 20، دفعت في 20، دفعت في الوقيته ديال ال confinement، الوقيته ديال كورونا. مشطب مع قرعه، ما عرفت كي دار. لا، دفعت في شهر 10 الاخوان. ما كنتش صراحة باغي ندفع المرة الثالثه، والله ما كنت باغي ندفع. صافي، من ورا المرة الاولى والثانية بحال déprimيت هاد ال plan ديال القرعه، وليت كنقول غادي نهبط انا والوالده. الوالدة كانت خدامه ديك الساعة في العماله، كنا كنقولوا غادي دير انتقال ديالها للصحراء ولا شي حاجة ونهبط لتما، حيت ديك الساعة الملك كان خطب، قال لك الصحراء وما عرفت اش والخدامي والفندقه، داك الطاطا ديالهم، فهمتيني. كنا كنقولوا غادي نهبط انا وياها لتما وكذا والعيبات، وهي عندها double salaire في الخدمة وكذا، mais جات القرعة بدلات كلشي. المهم ما عليناش. اخر نهار في القرعة في شهر 10، في شهر 11، شهر 11 2020، كنت خارج انا والوالدة ودزنا من حدا واحد المصور وداير واحد الورقه، واحد ال bâche صغير تما مكتوبة فيه التسجيل في القرعة الامريكية مفتوح ولا شي حاجة بحال هكا. الوالدة شافتها، كانت ناسيه ال plan حيت انا ما دويتش عليه. الوالدة شافت هذاك ال bâche، هي تسولني، قالت لي: السي محمد، القرعة ديال امريكا. قلت لها، قالت لي: واش مازال؟ قلت لها: راه مازال اليوم الاخر. تقول لي: والله يفرحك. قلت لها: ما دفعتش. قالت لي: علاش؟ قلت لها: ما دفعتش. واش لقات عليا في الزنقه. ورجعنا للدار ديك الساعة ماشي 4:15 العشية ولا 4:30 العشيه. والله الا رجعنا الاخوان للدار ديك الساعه. شعلت ال PC، كان عندي واحد ال PC حطبه، شعلت ال PC وانا بارك بحال هكا وهي باركه من ورايا في ال fauteuil. دابا نشوف لا كانت عندي شي حق انا ما نمونطيوش، ما غنمونطيوش، هادشي غيبقى de A à Z. عيشوا معايا ال vibe خويا. لهست، والله حتى لهست. صبروا لي واحد الدقيقة اخوان، 12 دقيقة وانا كن الله. كي جاكم بعدا المنظر؟ زوين، beau gosse. كنحتفلوا معاهم بالكريسماس، كيحتفلوا معنا برمضان. المهم، كنت كنتسجل و ما كنتش باغي نربح، ما كنتش باغي ندفع عليها باش ما نديرش معاها بالي، باش ملي ما نسيليكسيوناش، ملي ما نربحش، ما تجينيش هذيك الازمة النفسية وكذا وديك ال dépression كذا وكذا وكذا وكذا. كنت كنتسجل غير باش ندير الخاطر للوالده. انا في ميريكان غير حين درت الخاطر للوالده وسمعت لها الهضرة في واحد الوقيته، في واحد right time، right place. المهم، باش انا ما نديرش بالي مع القرعه، دفعت بتصويره قديمه. انا ربحت ال DV 22 ودفعت بالتصويره ديال ال DV 21، يعني تصويره فايته عام ونص، غير باش ما نديرش بالي، باش automatiquement ال système ي détecter هذيك التصويره وما يربحنيش. ولكن ربي ملي كيبغي لك شي حاجة راه كتيسر. دفعت، ما درتش screenshot، ما درتش copier coller هذاك ال confirmation number، صافي غير دفعت، طلعت لي بالخضر، صافي طفيت ال PC، حيدت navigateur، طفيت ال PC وخرجنا مشينا كملنا غراضنا. طارت ليا من شهر 11 حتى لشهر 5. كانت اختي عندنا هي وراجلها، وكان ولدها معانا، كان خالي ومرتو، وكنت انا والوالدة في الدار. كان رمضان، شفت وصل زعما كاين نهار ديال كذا، وكان داز عليا العذاب في هذاك رمضان، فهمتيني، كانوا دازوا شي حوايج وقعوا شي بلانات وكذا، داز عليا العذاب النفسي في هذاك رمضان، فهمتيني. وفما كتوقع لي شي حاجة اللي كذا كنقول ها والله الا بحال هكا، كنقول هاني ربي غيجازيني بميريكان، هاني ربي غيجازيني بميريكان، هاني ربي غيجازي. والله قسما بالله العلي العظيم معايا انا وراسي، ولا كنت كنقولها للوالده بعض المرات، وما كان كتحبوا ما كنضحك، ولكن كنت تايق، والله الا كنت تايق. ما كنتش عارف القرعة ولكن كنت تايق. وديما راه من 2013 لما عرفت، من 2012 وانا كنقول للمالين الدار، كنقول لهم انا راه ما غنعيش في المغرب، انا راه عايش في ميريكان. كنقول لهم انا كراجل كبير راني عايش في ميريكان، غير ربي رجعني عندكم بشي طريقه شي لعيبة كذا، ما انا راني عايش في ميريكان. كانوا كيضحكوا عليا بروجو. هاد تلقاو دابا كيتفرجوا في فيديو يقول لك بصح كذا. والله الا كانوا كيضحكوا عليا، حيت كيقول لك انت ما عندكش الباك وداك الشيء الاحلام اوليدي خليه في الاحلام، خاصك تخدم، خاصك كذا، خاصك كذا، فهمتيني. دار في الضحى، داسيه كريدي، القميجه 8 الصباح 6 العشيه، قهوة تبلات انت بالكا، واش فهمتيني هاد اللعيبات هادو. المهم نرجعوا في رمضان 2021. هذاك النهار كانوا بداو كيتعطاو les résultats واقيلا مع شي 6 العشية ولا 5 العشية بحال هكاك. راكم عارفين الناس اللي متبعين القرعة فاهمين انه راه داكشي كيكون عليه pression قاصحة بزاف. So automatiquement ما حاولتش ندخل نشوف. وكنا في واحد ال groupe واتساب Knowledge بالدارجه. كنا في واحد ال groupe واتساب، والدراري اللي تما بداو كيبارطاجيو السكرينات، كلشي has not been selected، فهمتيني؟ كاين هذيك has not been selected، has not been selected. So automatiquement مع راسي قبل ما نشوف انا ال résultat قلت شنو غادي يتبدل؟ has not been selected عامين قبل، وهذا العام تا هو غيكون has not been selected، والاعوام الجاية تا هي has not been selected وعادي. So دخلت قلبت على واحد التصويره كانت عندي قديمة في ال Drive ولا Google Photo ديال ديك has not been selected، وصيفطتها لهم في ال groupe، حيت كانوا كيسولوا كزومي فين مدرا تاتا. قلت لهم اخوان راه ما تيسراتش هذا العام هادي تاتا. قسما بالله عن حسن نيه صيفط لهم ديك اللعيبه، قلت لهم راه ما تيسراتش كذا كذا كذا. صافي ماشي مشكل، ماشي نهاية العالم، هانيه كذا هادي، من بعد من هنا نقادو ال moustache. الاخوان رشقات لي على هاد اللحية خليت شوية نكرر مو كلشي. حاولت نشوف ال résultat، ال site ما كيعطينيش، تقريبا من شي 5 6 د العشية والو. صافي جات الوقيته ديال الفطور، عاون في الطبلة، حط كذا، تفرج في التلفازه، طا طا طا. من ورا الفطور سير طراوح صلي، طا طا. شي 10 الليل، 11 الليل، شي حاجة بحال هكا، باركين يدي لي طرن او دخل ضربت ليلى. شديت التليفون، دخلت اللعيبات، كنت déjà درت ديك اللعيبة ديال forget confirmation number، عطاوني هذاك، درت لي copier coller بقى عندي. So دخلت حطيت داك ال confirmation number، حطيت لعيبات و كندير هذيك اللعيبة ديال cliquer باش تشوف. كنتسنى طلع ليا has not been selected، يطلع ليا واحد اللوغو بالزرق في اليمين مكتوبة محمد لامين، l'adresse ديال الدار في جديده، Dear applicant، you have been randomly selected for further processing. تا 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 تا. ما انا ما عارفش رسالة الفوز. انا عاد براسي غتدخل غتلقاها has not been selected، ولا غتدخل غتلقى you have been selected، بحال هذيك الكلمة بالكحل كبيرة كتبدل ديك has not you have been. صافي كتبان لي ديك اللعيبه، كنقرا you have been randomly selected، كنعاود نقراها جوج مرات ثلاثه، كندير refresh، كيمشي ليا كلشي، خصني نعاود ندخل داكشي. طران طران طران، دخلت هذوك اللعيبات كذا، كتبان لي. عرفتي الاخوان، في هذيك اللحظة لحت التليفون. الصالون كان عندنا شوية طويل، واحد 2.5 متر ولا 3 متر في العرض، واحد 6 متر ولا ما عرفت شحال في الطول. عرفتي داك الطول الكروج، كنمشي حتى للتلفازه كانت en face معنا، كنت غادي امريكان عيطات وامريكا، عرفتي الشوهه، ودرت ليهم الشوهه، امريكان عيطات امريكان. الوالدة ما فاهماش مسكينه كتبكي، خالي ما فاهمش حتى علاقة بميريكان، كيسحبوا فركلت كيسحبوا هبلت. راجل اختي مسكين ما اش فيك اش فيك. ويلا ويلا ويلا. والله الا الاخوان كان واحد الاحساس اللي واعر، والله حتى كان واحد الاحساس قسم احسن feeling دوزت في حياتي هو ملي لقيت راسي رابح القرعة وغادي كنقز في الصالون. واحد الوقيته ما بقيتش عاقل على راسي بارك حداهم، وليت كنشوف راسي بحال انا الفوق في السقف، بحال كاين شي كاميرا في السقف حاضيه الصالون، وكنشوف راسي بارك بحال كتصلي، ملي كتكون كتصلي وكتبدا تطلب بحال هكا بحال هكا محني، والوليده كتكب عليا الماء ولا ما عرفت شنو داك التخربيق. كيبان ليا بناء كنشوفنا انا من الفوق، وكنشوفنا بحال الروح تهزات من الكسده واحد 5 secondes ولا كذا، كنفيق كنلقى راسي كلي فازق من الوالدة كتكب عليا الماء وكذا. مالك مالك؟ ربحت القرعه، القرعة الميريكان عيطات ميريكان ميريكان. كنعاود نهز التليفون، كنهبط لتحت، كنشوف ال case number، كنلقى 22863. الحمد لله ال case number صغير، في هذيك الوقيته كان صغير، DV 22 كان صغير، دابا راه 22000 راه كبيرة projet ولا ما كي افونسيوش بزاف. ايوا شرحت القرعة لخالي حيت ما كانش فاهمها، شرحت القرعة لمرت خالي ما كانش فاهمها، راجل اختي شرحت ليه ال plan ديال القرعة وال green card وكذا. الوالدة déjà فاهم، الوالدة فهمات حاجة واحده، سي محمد sauvé. الوالدة ما فاهماش حتى حاجة اخرى، سي محمد ولدي sauvé غيخرج ليا من هاد البلاد، السلام عليكم. هذه هي اهم حاجة كانت عند الوالده. So دازت الفرحه. المهم عيطنا لموالين الدار، عيطنا لخالتي قلناها ليها مسكينه خالتي، كنا كنعيطوا لها في الكوارث، ملي عيطنا لها قلنا لها وتقول لي هي وليدي اها. كان كصحابها غنقول لها خالتي راه خصنا نخلصوا شي حاجة ولا كذا، فهمتيني؟ حتى هي ما فاهماش ال concept ديال الميريكان، هي عند براسها القرعة الامريكية راه صافي الى زعما كي بحال غيعطيوك فيزا ويلوحوك هنا ولا فهمتي. ما فهمتش كيفاش هي كانت فاهمه، لا هي لا خالي، فهمتيني؟ ما فاهمينش ال concept ديالها. المهم صافي فرحت، دازت الفرحة واحد نص ساعة ولا ساعة الا ربع ديال الفرح، من وراها ويدي لي طرن دماغي oui. يدق ناقوس الخطر. علاش؟ القرعة خصك لها الباك، الا ما كانش عندك الباك ما تحلمش بالفيزا، ولا ما كانش عندك الفيزا ما تحلمش بميريكان، ولا بغيتي ميريكان خصك الباك، وانا ما كانش عندي ال bac. So من هذاك النهار اللي شفت فيه ال résultat كان هذاك هو اسعد نهار واتعس نهار، حيت من هذاك النهار حتى لشهر 7 ديال 2022 ما ارتاحيتش، ما كانش عندي الباك حتى لشهر 7. Bon حنا عارفين المغرب كلشي كيتباع ويتشرى، فهمتيني. حاولت باش ما نكذبش عليكم، مني شفت ال résultat في شهر 5 وكذا، حاولت درنا تواصلات مع شي ناس اصدقاء كنعرفهم، شي ناس توسطوا مع شي ناس، حاولنا بكل ما يمكن باش زعما يقدر يتشرى باك ولا شي لعيبة. كاينين les options ولكن خصك تهبط للصحراء، فهمتيني. كاينين des options ديال ان باك يتشرى في المغرب، mais خصك تهبط للصحراء. انا ما بغيتش نكذب على القنصليه، فهمتيني، ما بغيتش نكذب على القنصليه، وما بغيتش كيفاش انت حياتك كاملة دوزتيها في الجديدة وعندك باك ديال زاكورا ولا ديال العيون ولا شي حاجة بحال الساقيه الحمراء وادي الذهب، شي تخربيقه بحال هكا، فهمتيني. So كانت عندي هذه الفكرة au même temps كنت متخوف منها ديال انه ناخذ باك من شي لعيبة كذا كذا كذا. كنت كنقول نمشي للقنصليه بلا باك وما نديش باك مشري من شي قنت. جات الوقيته ديال DS ملي كتربح القرعه، les résultats كيتعطاو في اول نهار السبت في شهر 5، بغض النظر على التاريخ ديالو، اول week-end في شهر 5 كيتعطاو les résultats. وتقريبا واحد 72 ساعة من وراء les résultats تقريبا كيتحل ال site اللي كتعمر فيه واحد ال formulaire. هذيك ال formulaire سميتها DS 260. الناس اللي رابحين القرعة DS 260، والناس اللي باغيين يجيو فيزا سياحة الميريكان DS 160. Bon، هذيك ال DS 260 ولا هذاك ال formulaire، شنو ال plan ديالو؟ هذاك ال formulaire كتحط فيه كاع les données ديالك، السميه، الكنيه، النوامر ديال التليفون، les emails، les comptes ديال ال social media، وكانت هذيك اول عام غيديروها les comptes ديال ال social media، القراية ديالك في ال primaire، في ال collège، فين lycée، فين l'EST، الفندقه، خدامي اللي خدمتي، ستاجات اللي ستاجيتي، الناس اللي كتعرف، اللي ما كتعرفش، les adresses ديال السكنة فين سكنتي ملي كانت عندك 16 عام. So كيفليوك، فهمتيني، ولا plutôt انت كتفلي راسك، انت كتحط عليهم شي بلاصة هما ما يمشيو يقلبوا عليك يديروا عليك l'enquête. انت كدير l'enquête على راسك وكتحطها لهم تما، كتقول لهم ها انا، ها l'enquête عليا كي دايرة. صافي، عمرت هذيك ال DS، وهذيك الوقيته بديت كندخل الجروبات ديال القرعة الامريكية 2022 كذا، وكنشوف بنادم، الاخوان جات فيا القرعة ما عنديش الباك، بنادم كيعاير فيك، كيسب فيك، ديتي ليا بلاصتي، فعلتي ليا، تركتي ليا. اخوان، ما كاينش حاجة سميتها ديتي ليا بلاصتي، كاين شي حاجة ربي مكتبها لك ولا ربي ما مكتبهاش لك، فهمتيني. يعني ربح هو ما عندوش ال passeport، ولا ربح passeport غلط، ولا ربح بسميه غلطه، ولا ربح بلا باك وكذا، ما كاينش حاجة سميتها ديتي ليا بلاصتي، فهمتيني. انت قلبك ما زوينش، داكشي علاش ربي ما كتبهاش لك هذاك العام. نهار غادي يكتبها لك سيدي ربي راه غادي تكون ديالك وما غيحيدها لك حتى واحد، بالباك ولا بلا باك وما عرفتش، بفلوسك، بقرايتك. كاين شي واحد كيقول لك وانا ماستر وما تيسراتش ليا، وهذا bac libre ما عندوش حتى الباك وتيسرات ليه. ما جاتش في القرايه، فهمتيني، جات بالقلب، جات بالقلب واش زوين ولا لا، وجات بربي شنو نكتب لك. المهم كاع الناس اللي دويت معاهم اللي عندهم علاقة بالقرعه، كيديروا فيديوهات على القرعة وكذا وكذا وكذا، ملي كنشرح لهم ال situation comme quoi ما عنديش ال bac و comme quoi كذا وكذا، ماشي 99% و 100% كلهم كيقولوا لي زرب صيفط ال DS، مني يجاوبوك شد بلاصتك وما تدوش الطبيب، صيفط ال DS. الناس اللي عارفين ال processus ديال القرعة يفهمون علاش كندوي. صيفط ال DS، خليهم يجاوبوك، صيفط لهم les documents اللي خاصين، confirmer كلشي، مني يعطيوك الموعد ديال l'interview سير دوز l'interview بلا documents ديال الطبيب، وغتعطل ال documents ديال الطبيب حتى دوز bac libre وديهم بجوج. الا ما جبتيش الباك بلا ما تدخل القنصل. هادشي اللي كانوا كيقولوا لي. انا ما بغيتش risquer بحال هكا، ما بغيتش ندخل القنصليه الا كانوا وراقيه كاملين. So ديك الهضرة اللي كانوا كيقولوا لي دخلات من هنا وخرجت من هنا. عمرت ال formulaire في الاخر شهر 5، DS كانت باقيلا في 20 في شهر 5 كانت صافي واجده، mais ما صيفتهاش. تسنيت شهر 5 كامل، شهر 6 كامل، شهر 7 كامل، والنص تقريبا في شهر 8. So انا ال DS ما صيفتها حتى le 15 ولا le 20 وقيلا، تقرب عيد ميلادي في شهر 8 عاد صيفط ال DS. علاش هاد اللعيبة ما ديروهاش؟ الناس اللي يلاه رابحين القرعة ولا كذا ما ديروش هاد القضيه، حيت انا صدقات ليا ماشي بالضرورة انت تصدق لك، وما كنصح حتى واحد يدير هاد ال plan. علاش صيفط DS معطلة؟ نشرح لكم انا كيفاش شفتها. بلاص ما نعطيهم ال documents. ويتريتيو ليا الوراق ديالي ويجاوبوني قبل من شهر 6 ديال العام الاخر، حيت غنكون دوزت ال bac libre وكذا. علاش ما نعطلش الوراق على خاطري؟ فهمتيني؟ هذيك ال DS نعطلو، وبلاص ما يكون ال retard من عندي يكون ال retard من عندهم، فهمتيني؟ بلاص ما غيعطيوني ال interview في شهر 3، وحيت صيفط ال document انا في شهر 5 ديال العام اللي قبل، اجي نصيفط انا ال document حتى شهر 8، وبلاص ما يعطيوني في شهر 3 يعطيوني في شهر 7 ولا في شهر 8 ولا كذا، فهمتيني؟ هكا انا قريتها، دخلت كنشوف les statistiques الاعوام اللي قبل وخديت risque، فهمتيني؟ بما انه القرعة جات، بما انه ما عنديش الباك، بما انه risque في جميع الاحوال risque، خديت ال risque، تحملت المسؤولية ديالي كاملة de A à Z، وفكرت مزيان واش ندفع ال DS، واش نتسنى كذا. في الاخر ديسيديت انه ما ندفعهاش شهر 8، وداكشي اللي كان. وما قلتهاش لبزاف الناس، ما قلتش لهم راني دفعت حتى شهر 8 باش بنادم ما يستريسينيش. وهادوك اللي عرفوا انه ما دفعت حتى شهر 8 قالوا لي حمار، جاتك الميريكان وضيعتها من يديك، حمار، الفول كيتعطى اللي ما عنده دراس، حمار، عقلية مغربية مريضه وتمالك ادفع. mais انا كنت امنت بواحد الحاجة وثقت في ربي، والحمد لله ربي ما خيبنيش. المهم دفعت ال DS في شهر 8 وصافي ريحت. هذيك الوقيته من زهرنا ما بقيتيش كتصيفط لهم les documents، هذاك حسن السيرة والسجل العدلي وكذا، كنتي كتخرجهم كتسكاني داكشي وكتصيفط لهم. هذيك العام على حساب ما انا عاقل ما بقاتش هذيك اللعيبة، ما كيصيفطوش لك ايميل يقول لك صيفط لنا les documents، ولاو direct كيجرجروك، من بعد كيصيفطوا لك ايميل كيقول لك l'interview ديالك chargée. هادشي اللي كان. so وصل شهر 11، فهمتيني؟ وصل شهر 10، شهر 11، وانا نعاود نسجل في ال DV 23. هذه بزاف الناس ما عارفينهاش ولا ما كيخافوا منها. راه واخا تكون رابح راه تقدر تعاود تسجل، فهمتيني؟ امتى ما خصكش تسجل في القرعه؟ هو الوقيته اللي يطبع لك ال passeport. شي une fois تطبع لك ال passeport فيه الفيزا، ديك الساعة ما تبقاش تسجل في القرعه، صافي. ديك الساعة عند الفيزا ديالك عندك، وتا الا تسجلتي ما عندها علاقه، ما غيحيدوا لك فيزا، ما غيلغيوها لك، ما والو، حيت داكشي séparé، فهمتيني؟ so عاودت تقيدت في ال DV 23 على امل انه لسبب او لاخر ما تيسراتش هاد ال DV اللي انا ربحتها اللي هي 22، نسوق groupe 23. وقيدت معايا بزاف العائلة والصحاب. ديك الساعة شافوا exemple قدامهم، كان بنادم ما كيامنش بالقرعه، ولكن شافوا exemple. لا اخوان، عطاش 28 دقيقه، الحمد لله. شافوا exemple قدامهم ديال شي واحد بحالهم، ماشي شي واحد اللي نقولوا عنده واسطه ولا كذا، شي واحد بحالهم ويقدر يكون كاع قل منهم في الحالة المادية ولا الحالة المعيشية وكذا، وتيسرات ليه. so علاش لا؟ so بدينا كندفعوا العائلة والصحاب والصحابات والكليكه وكل شيء وكذا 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 وكذا. و même temps هادشي في شهر 10، شهر 11 دفعت ال bac libre. وال bac libre باش ندفع ليه تا هو ديك الساعة روينه، فهمتيني؟ خصك تمشي تجيب واحد document، خصك تامبريمي وخصك تعمرو وتمشي ل lycée تعطيهم ما عرفتاش. وعطيتهم انا دوك اللعيبات وما كنتش عارف الوقيته ديال كذا، ودفعت ليهم وعاودوا عيطوا ليا عندك مشكل في la carte nationale. كانت تمحات ليا ديك لامين، كنيتي لامين، ال تمحى ولات محمد امين، ديك ال ما بقاتش. خاصك تصلح المشكل، و la carte لا بغيتي تصايبها خصك لها واحد جوج سيمانات ولا ما عرفت شحال، والباك ما كيبقاوش شحال التقياد لمدة طويله. so بديت كنقلب في التصاور اللي عندي في Google Photos الفوتوكوبيات القدام، لقيت فوتوكوبي ديال la carte ديالي قديمه، مشات معايا الوالدة للمقاطعه، داروا لي légalisation ولا ما عرفت شنو ديك اللعيبة ديك المهم carte nationale photocopie كيغاليزيوها باش تبان زعما راه ما عرفتيش كيطابيو فيها شي لعيبات وكذا. المهم درنا هذيك التويشيه، عطيتها لهم، قال لك صافي راه valable، صافي. وعطاوني ال reçu ديالي وداك التخربيق comme quoi راه كذا، وتسنى غتوصلك الاستدعاء باش تمشي دوز الرياضة. ايوا الاخوان، العذاب النفسي اللي داز في هذيك الوقيته، حيت بديت كنشوف الناس اللي رابحين معايا في DV 22، كاين اللي بداو كيعيطوا ليه، كاين اللي عيطوا ليه مشاو دوز مزيان، كاين اللي عيطوا ليه مشاو ما دوزش مزيان، كاين اللي طلبوا ليه عطاو اجراء اداري عنده شي غلط في شي ورقه. داكشي كان غادي tranquille حتى لواحد الوقيته كنا داخلين لواحد ال groupe ديال السي عصام ديال الناس اللي عندهم bac libre ولا ما عندهمش باك. كان مشى دوز واحد خونا معانا في هذاك ال groupe، وهذاك كان اول refusé ديال ال bac libre، فهمتيني؟ ماشي عنده bac libre mais ما عندوش باك، ما عندوش باك. هذاك كان اول واحد refusé. كنا كنقولوا راه مشى بلا باك وعنده ديبلوم وعنده كذا، راه يقدروا يسروا معاه. mais هذاك كان اول واحد تريفيوزا. so هذاك ملي تريفيوزا يا الاخوان كلينا الخليع، كلينا الخليع الاصدقاء. ولينا كنقولوا صافي الحلم الامريكي مشى. داز واحد السيد من وراه، واحد كي ما عقلش exact على اللعيبات ديالهم، mais واحد كيتقبل واخا ما عندوش باك، الاخر عنده الباك كيعطيو اجراء اداري، الاخر ما عرفتاش، الاخر ما عرفتاش. صلات شهر 5، شفت ال résultat ديال القرعة ديال DV 23، وحيت انا واحد السيد مزهار وحيت سيدي ربي كيبغيني، لقيت راسي ما رابحش DV 23، ما ربحتهاش في شهر 5. تما ضربني واحد سكيمو، تما ضربني واحد البرد ديال الاخوان، تما ضرباتني واحد التسمقيله ديال راه الا ضيعتي الباك، هادشي في شهر 5 والباك غندوزو في شهر 6، الا ضيعتي الباك في شهر 6 بحالك بحال باجيو، غتموت واقف في بلاصتك، والله حتى غتموت واقف في بلاصتك. وصراحة الاخوان ما كنتش نقدر زعما كي نكمل حياتي stable، حيت ديك الساعة انا هادشي اللي كنعاود لكم عليه في شهر 5 2022، انا رابح القرعة من شهر 5 2021. تخربقوا لي الارقام، صبر، 20 شفتو في 21 22، okay، من شهر 5 2021 وانا رابح القرعه، وعندي عام، عام وانا كنتسنى في لا شيء، فهمتيني؟ عام وانا كنتسنى، كان عندي داك الامل ديال انه راه غنعاود نربح ال DV 23 باش تمدد لي المدة شوية وكذا، mais مني ما تيسراتش تما عرفت راسي exhumé، راه عندك الشهر معلم، الباك خصك تموت فيه. في هاد ال période هادي كاملة كان وقع واحد ال plan زعما اللي مهم في القصه، ولكن au même temps ماشي مهم ليكم نتوما، هو انه الوالدة ديميسيونات الخدمة ديالها، صافي خدات تقاعد، دفعات التقاعد النسبي ولا ماشي يسميوه، وكنا ديبلاسينا انا والوالدة من جديدة، طلعنا لكازا، فهمتيني؟ خالي ومرتو خدامين، ومرت خالي يلاه ولدات، وطلعنا ريحنا معاهم، فهمتيني؟ طلعنا ريحنا معاهم في كازا، حين تما اول حاجة كانت معنا اختي وولدها في جديده، ومني مشات هي وولدها الدار جاتنا زبل، مني مشاو الدار جاتنا زبل، so ما بقيناش قادرين. كان كنشوف الدار كنشوفو هنا يبرك يبرك، يغوت عليا هنا، يصرفقني هنا، يفيقني، وغوغ وغوغ وغوغ، هي تعيط باش كيعيط ليا، so ما قدرتش، ولا plutôt ما قدرناش نبقاو في الدار ونشوفوا الدار بلا بيه. so كان بحال تفورسينا بالاحاسيس. طاحت لي البروسه، سمحوا لي ضربتكم براس. بالاحاسيس الاخوان، فهمتيني؟ تفورسينا باش انه نخويو الدار. خالي بروبوزا هو ومرتو علاش لا تجيو تريحوا معانا، باركين مجموعين كاملين. au même temps مرت خالي ما عندهاش expérience في التربية ديال الدراري. الوالدة تبارك الله ربات هاد الحلوف هذا وربات اختي، so معاونين، فهمتيني؟ معاونين. so داكشي اللي درنا، ديسيدينا انه نطلعوا نريحوا معاهم وصافي. يعني انا ابوندونيت حياتي في جديده، الوالدة ابوندونات حياتها في جديده، واخا صراحة الحمد لله على حياة. وطلعنا لكازا، طلعنا لكازا ريحنا تما. تما ما كانش عندي PC، هذه اول حاجه. كان عندي غير التليفون ديالي وهذيك اللعيبة ديال غنريح. كنت كنقول واحد الوقيته كنت كنقول غادي ندير سميتو، غادي نمشي عند الاستاذ، هذاك الاستاذ المعجزه، هذاك التخربيق، وغادي نبريباري وكذا. mais الاستاذ المعجزة طلب لي ثمن اعجازي، فهمتي؟ ماشي هو هذاك السيد اللي خدام عنده طلب لي ثمن اعجازي. واش كنقول ليه خويا ما بقيتش كاع باغي انا هاد اللعيبة جا بصح. المهم يمكن وقع داك الخير اللي درنا في هذيك الطريبيه هو اللي وقف معانا وكذا وكذا وكذا. مالين الدار، العائلة القراب والبعاد اللي عارفين ال plan القرعة ما كانوش فاهمين les étapes كيفاش كيمشيو، so automatiquement كانوا كيبقاو يسولوا بزاف، امدرا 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 امدرا، ورا الناس دا دفعوا مشاو، فهمتيني؟ كيبداو هذيك المقارنه، الناس راه دفعوا مشاو، الله يسر لهم، انا مالي، اش يقولوا لي انا رزقي باقي ما كتبش، ملي غير كتاب رزقي راه غادي نمشي. شحال في الساعه؟ 6:30. OK، فهمتيني، انا رزقي باقي ما كتبش، ملي غيكتب ليا سيدي ربي راه غادي ناخذ فيزتي وغادي يسرو معايا وغادي نمشي بحالي. المهم وصلات الوقيته ديال الباك، هبطت للجديده، ريحت مع خال الوالدة في سيد داوي، مشيت دوزت ال bac libre ديالي. ما كنتش حافظ، ما كنتش مpréparé، ما كنتش مكوفش، غير غادي. الحاجة الوحيدة اللي درت هو ملي كنبغي ندوز شي مادة الليلة اللي قبل كنبقى مسركل في يوتيوب، كنبقى نشوف الاساتذه ونبقى نشوف الفيديوهات وكذا وكذا وكذا. كنت دخلت لواحد ال groupe في فيسبوك mais تخربيقه، تميز ولا التمييز ولا شي لعيبة بحال هكا، تخربيقه تخربيقه، واحد الاساتذة من العصر الحجري. زدت بقششت شويه، لقيت واحد الاستاذ اللي الله يرحم ليه الوالدين، ما دخلت خلصته، ما دخلت قال لي عطيني ما تعطينيش، هو عنده جوج لعيبات، كيحط داكشي في يوتيوب لكلشي و même temps كيدوز السوايع البنادم. يعني بغيتي السوايع القراية pro max كتمشي دير السوايع، sinon راه غادي تقدر تدخل تشوف الفيديوهات في انترنت. انا دخلت شفت الفيديوهات في انترنت، تفرجت في داكشي. الاجتماعيات كانت خالعاني، لقيت داكشي بطاطا. الفلسفة كانت خالعاني، لقيت داكشي بطاطا. العربية كانت خالعاني، بقات خالعاني الصراحة في هذاك الشيء، النصوص وكذا، ما نكذبش عليكم، فهمتيني. الاستاذ واعي ديال الجراوي، صراحه. شوف فيديوهات ديالو، نقدر نقول لكم هو سبابي تيجيب ديك 10 26 باش خديت الباك، باش جيت انا الميريكان. انا جبت الباك ب 10 26 في الاستدراكيه. المهم والله الا نقدر نقول لكم هو داك السيد هذاك، هو ما عارفنيش واش انا كاين ولا لا. كنت صيفط ليه message، غالبا ما قراش، كنقول ليه الله يرحم لك الوالدين، شكرا، كذا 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 كذا، حيت ديال بصح فيديوهاتو داروا معايا المزيان، فيديوهاتو داروا معايا رب المزيان. غتلقاو ال channel ديالو في description، دخلوا شوفوا دوك. ما عرفتش واش باقي عنده فيديوهات، واش باقي كيدير فيديوهات ولا لا، ولكن هذاك السيد قسما بالله الطريقة باش كيشرح، شوف التبسيط ديال التبسيط، الا كنتي star ما غتفهمش. المهم كنت كنتفرج في الفيديوهات ديالو، كنشوف اساتذة اخرين اللي ما عاقلش على سمياتهم، ولكن هو اللي كنت كن focusي معاه مزيان حيت طريقه الشرح مبسطه. ما عليناش، مشيت كندوز المواد ديالي، المادة الاولى، الثانيه، تا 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 تا, تا ساليت العيبات، طلعت بحالي لكازا، كنتسنى اللعيبه، كنشوف ال résultat، كنلقى راسي استدراكيه، عندي استدراكيه و عندي استدراكيه ب7 فاصلة ولا ما عرفت 8 فاصلة ولا شي حاجة بحال هكا، و طحت في واحد dépression ديال 2015، حيت في 2015 ملي دوزت الباك ديالي normal، ما عقلتش الصراحة واش كانوا عطاوني استدراكيه ولا لا، mais طحت في هذيك اللعيبة ديال يا نجحوني يا سقطوني. كنكره هذيك اللعيبة اللي كتبقى بين وبين، استغفر الله العظيم. So عطاوني استدراكيه، وكانت واحد الحاجة اللي خايبة في ال feeling ولكن زوينه، حيت بحال عطاوك فرصة ثانيه، another chance. والاستدراكيه جبتها بسبب 0.25 ديال ال maths، داكشي ديال باحلال وبتراتب ولا ما عرفتش كيسميو داك العجب. انا غلطت، كنت حفظت هذيك اللعيبة وطبقتها في واحد اللعيبة اخرى. So هذاك الاستاذ ملي جاي يصحح لقى هذاك الشيء غلط، ولكن الطريقة اللي درت صحيحه ديال سؤال اخر، فهمتيني، ديال الاحلال وتراتب ولا ما عرفت شنو هو داك التخربيق. So بلاص ما يحط ليا zéro، حيت هو عارف انه حط ليا zéro ضعت، حط ليا 0.25. So هذاك الاستاذ انا ما كنعرفوش شكون، بغيت نقول لك الله يرحم لك الوالدين حيت حطيتها 0.25، نقدتي هذه الحياة هذه. ربي الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين وربي يجازيك. هادشي اللي غادي نقول لك، ما كتعرفنيش وانا ما كنعرفكش، والله يرحم لك الوالدين، كنتي راجل ولا كنتي مرا، هادشي اللي غادي نقدر نقول. دابا انا كنعاود لكم هادشي وانا دماغي راه كيفكر في داك الحياة اللي عشتها في ميريكان، واش نعاودها لكم ولا ما نعاودهاش لكم، حيت فيها شي حوايج ما خصني يتعاودوا، شي حوايج كذا. المهم انا راه معاكم كنعاود لكم على القرعه، ولكن au même temps راه دماغي وصل للميريكان وكنفكر في ال détails. ايوا صافي، دوزت، مني عطاوني النتيجة ديال الاستدراكيه. دخلت شوية في dépression، فهمتيني، تخربقت. موالين الدار كيحاولوا يبردوا عليا، وماشي مشكل انت دابا تيسر، ومال هاد القرعة تا هما دابا يعطيوك ان شاء الله الفيزا ديالك بلا باك بلا والو. الوالدة كتبقى ليا والله الا وليدي، والله الا وليدي عندي احساس غيعطيوك الفيزا مقاده، لا باك لا جد باك، ما يسولوك لا على ورقة لا جو. سير الوالدة حزقوني. صافي. جات وصلت الوقيته ديال الاستدراكيه، كانت من وراء العيد الكبير. ذبحت اليوم في الليل ولا ما عرفت الغد لي، شديت ال transport الجديدة على ما اظن، الغد لي واقيلا شديت ال transport الجديدة، حيت النهار اللي من وراه غادي ندوز. دوزت المواد اللي خصني ندوز، تيسرات الحمد لله، دوزت دوك اللعيبات ورجعت بحالي. وكنت تايق باللي راه ما غاديش نشد الباك، حيت ما دوزتش مزيان في الاستدراكيه. الفلسفة زدت خدمت عليها شوية، avancé ت، كانت عندي فيها 9، لا كان عندي فيها شي 4 ولا ما عرفت شحال في الاول، ولات عندي فيها 13 ولا ما عرفت 14 في الاستدراكيه. والعربية كانت عندي فيها 9، بقات 9. كان حضانا واحد الاستاذ كراب الله يعطيه الخير، تفو عليه، حشومه نديرو على بنادم، ولكن واحد الاستاذ كرابا عرفتي ديك الدرجة ديال une fois تحرك كيوقف لك، مالك اش تما اش كاين، كديرها واحد المكانة simple بحال دوك ديال الغطس simple، وكنت كندير ديك اللعيبة ديال بحال هكا بستيله، عرفتي جا وحيد ليا المكانة وكيقلب فيا وكذا. كنقول ليه ودي عندك الزهر تابعني ميريكان، اما جنديخه وحده نوصل انا وياك فيما بغيتي نوصل. ولكن ميريكان الاخوان كانت متبتاني في هذيك الوقيته، وليت اليف في هذيك الوقيته. الناس اللي ربحوا راه غي confirmer يو هاد اللعيبة، ولا الناس اللي غيربحوا غيعقلوا على هاد الهضرة هادي. كتولي اليف شي ملي كتربح القرعة، كتولي اليف، ما باغي صداع، ما باغي مشاكل، باغي راحة البال، انا ظريف، انا cute، انا زوينة، ما باغي والو، ما باغي والو. المهم دوزنا اللعيبات. طلعت بحالي لكازا وصافي. دازت واحد 4 ايام 5 ايام غيحطوا لينا النتائج. شاد التليفون طراق، كتدخل تبقشش ال site، مازال ما بدلوش، مازال ما بدلوش، مازال ما بدلوش. كندخل كندير كذا، كنلقى ديك اللعيبة ديال محمد لامين، ما عقلتش exact اشنو كاتبين في ديك اللعيبة، وقيلا admis ولا شي حاجة بحال هكا. عرفتي الاخوان، عرفتي الاخوان الفرحة ديال كزوميس خدا الباك، ويلي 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 ويلي. شي ديك الجريه اللي جريتها في الصالون بالقرعة، جريتها هنايا في كازا ما بين الصالون والمراح، كنهبط للارض وكنبوس وكناري على احساس. الله يستر لكل واحد يعيش هذا ال plan هذا، قسما بالله العلي العظيم الاخوان. عرفتي واخا نعيان نشرح لكم، واخا نعيان نقول لكم، واخا نعيان ندير اللي درت، فهمتيني، ما غاديش تحسوا بيا حتى النهار تعيشوها، قسما بالله العلي العظيم حتى النهار تعيشوها. فرحت، الوالدة كتبكي، مرت خالي كانت معنا كتبكي، خالي كان في القهوة معيطين ليه ما عرفتش علاش، ياسين واش يجي لدار السي محمد دا الباك، زعما السي محمد راه طلع راه الباك راه ماشي الباك. مرت خالي كتسول فيا كتقول لي بشحال، كنقول لها واش انا على بالي، كنقول لها الله يجعلهم يعطوني الباك بواحد، انا باغي نربح، باغي ننجح في الباك. عرفتي ديك الفرحة ديك الليلة، والجيران واحد مرت الحاج الفوق الله يرحم الحاج مسكين في هذا النهار، مرت الحاج الفوق سمعتنا la cour وكذا، سمعتنا مبروك عليكم مبروك عليكم، عيطنا لخالتي وعيطت لختي كنقول لها راه كذا. واحد الفرحة يا الاخوان، حمدتك يا ربي وشكرتك يا ربي. تيسر لاي واحد فيكم باغي يمشي للميريكان، يا ربي تيسر ليكم يا ربي. اللي ما عندوش الباك الله يسر ليه في الباك، واللي ما خاصة شي ورقة الله يسر ليه فيها والله يعمل لهم البصيرة، واللي باغي يجي لهاد البلاد الله يسر ليه يجي لهاد البلاد ويعيش هاد الحلم هذا يا ربي يا سيدي ربي، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. والله عرفتي احساس واعر، والله حتى احساس واعر الاخوان. الله. المهم هذيك الليلة ما نعستش، ونعست وراه حطيت راسي نعست، غمضت عينيا، mais الحلمة كاملة فرحه، الحلمة كاملة دوزتها فرحه، الحلمة كاملة دوزتها. عرفتي ديك اللقطة اللي كتكون عارف كتحلم وعارف راسك كتحلم، هذيك كانت ثاني مرة تقريبا غنعيشها في حياتي كاملة. انا ناعس كنحلم وعارف راسي كنحلم، so درت ما بغيت. درت ما بغيت في ديك الحلمة، كنتركل ونقز ونطير ونفوندي، عرفتي كنسورفي في الارض، كندرع وسط الكودرون، ما كاينش، ما عشت والله الا عشت. بقيت كنتسنى امتى غادي هادشي كامل انا عايشو في جهة، وفي جهة اخرى راني شابه stress مع القرعه. ما بقاوش كيعيطوا، ما بقاش كيعطيو les interviews للناس، تقلوا ال process ديال بصح. اللي كيمشي visa refuse ولا فيزا ولا اجراء اداري. شوف الزبير داكشي د الباك كدا، الزبير ديال بصح. يعني من جهة راني شابع stress، ومن جهة راني فرحان بالباك. وهذيك الجهة اللي شابع فيها stress، كاع دوك الناس اللي 22000 ولتحت ولا الفوق ولا جاوبوهم، انا مازال ما جاوبونيش. علاش؟ حيت راه ستارود فيها DS معطلة، صوفاتوني في ال case number، وصلوا ل 30000 و 28 و 27 وانا 22 مازال ما كاين خبار. فهمتيني؟ هادشي اللي كنعاود لكم راه في شهر 7 مازال ما كاين خبار. واحد ال détail اللي مهم خصني نعاودو لكم باش تفهموني علاش كندوي، علاش كانت الفرحة ديال الباك واعرة وكذا. يلاه تفكرتو دابا. هو ملي كنت هابط الجديدة كندوز الاستدراكيه، راه عندي فيديو لهاد اللعيبة هادي. so ملي تفرجوا في هاد الحلقة هادي في يوتيوب، دخلوا للانستغرام وغادي تمشيو للستوريات، في ال highlight غادي تلقاو واحد اللعيبة فيها الفيدز قرعه ولا شي لعيبة بحال هكا في ال highlight. كاع هادشي اللي انا كنقول لكم غنحط لكم بارتيات منه تما باش تميكيو sure انه هادشي اللي كنقول صحيح وكذا وكذا وكذا. واحد اللعيبة نسيتها، نهار 15 في شهر 7 ولا 14 في شهر 7 كنت انا في جديده، كنت كن 15 7 ولا 14 7 كنت في جديدة كندوز الاستدراكيه، وصيفطوا لي ايميل قنصليه، صيفطوا لي ايميل: سي محمد لامين، وجد راسك، ال interview عندك الشهر الجاي نهار 15. نهار 15 7 صيفطوا لي ايميل على نهار 15 8، 15 7 ولا 15 14 7 صيفطوا لي ايميل على نص في شهر 8. هذاك الايميل امتى وصلني؟ الليلة اللي غنمشي ندوز فيها الغد لي الفلسفه. الفلسفة انا صابراني في الاول، فهمتيني، والليلة ديالها خربقوني بهذاك ال message. عجبني الحال حيت تفكروني وما غنعيش هذاك stress وكذا وكذا وكذا، حيت كان باقي ليا غير شهر، يعني في نص شهر 7 خصهم يقولوا الناس اللي غيدوزوا في شهر 8، والنص شهر 8 غيقولوا الناس اللي غيدوزوا في شهر 9 وسالات. يعني كانت هذيك التعييطه ولا التعييطه اللي من وراها ديال شهر 8 على حساب ندوز في شهر 9 وسالات الاخوان. يعني كل ما تعيطش صافي كان ضاع الحلم ديك الساعه، خذ الباك سير ب la fac ضرب guitare يا الزينة ما درتي فينا. ولا الا كانوا والديك لاباس عليهم يدخلوك شي لعيبة privé ولا شي تخربيقه ولا يصيفطوك لاوكرانيا تقاد السنان البنادم. so هذيك ال message ولا الايميل اللي وصلني من عندهم موتيفاني au même temps طفاني، باش ما نكذبش عليكم الاخوان، برجوله موتيفاني au même temps طفاني، حيت anormal انت غدوز واحد المادة غدا وانت عارف ال interview عندك في الشهر الجاي وحياتك كاملة واقفة على هذيك الماده. الفلسفة المعامل ديالها 4 ولا ما عرفتش 5 ولا ما عرفتش شحال داكشي، كندير علوم انسانيه في ال bac libre، so المعامل ديالها vraiment طالع وتقدر تبدل كلشي، تقدر تبدل كلشي. الا جبتي فيها 16 ماشي هي اللي جبتي فيها 3 ولا 2 ولا، so المعامل ديالها كيبدل كلشي. والحمد لله ربي يسر فيها وجبنا فيها على ما اظن 14 13، وهي اللي هزات ليا la note حتى وصلت ل 10 ل 10 26. المهم من بعد ما شفت résultat ديال الباك لقيت راسي رابح، هبطت الجديدة من وراها بواحد 5 ايام 6 ايام تقريبا هبطت الجديدة. المهم قبل من الاخر الشهر هبطت الجديدة ومشيت، كان باغي ناخذ الباك ديالي، مشيت خديت الباك، تلاقيت مع واحد البنت كانت كدوز معايا في القسم، لقيتها حتى هي خدات الباك ديالها، كانت هي ما عرفتش محتاجه في شي لعيبة، حيت السيدة شوف l'iPhone Apple Watch كذا، فهمتيني، باينة من داك النوع اللي ما دايرش الباك باش تكمل قرايتها، ولا دايرة الباك غير تحنسرات، خاصها تخوي المغرب شي لعيبة شي تخربيقه برا كذا. bon خديت الباك ديالي ومن تما مشيت للمحكمة حسن السيرة والسلوك، حيت كما قلت لكم انا ولد جديدة وديك الساعة في كازا. مشيت للمحكمة حسن السيرة والسلوك، لا مشيت للمحكمة خديت السجل العدلي. حسن السيرة والسلوك خديتها من كازا، من الدار الحمراء في الحي الحسني. عقد الازدياد من جديدة، شهادة السكنة. على حساب ما انا عاقل والله اعلم خديتها من جديده. المهم جمعت هذوك الوريقات اللي خاصيني، الباك، المسائل كذا. صيفطت لواحد الترجمان كاين في الرباط، ابو العلاء ولا ما عرفت شي لعيبة بحال هكا، واحد السيد تا هو serviable بروجوله. صيفط له الوريقات باش يترجموا، وهزيت التليفون وبديت كنعيط للاطباء الطبه بديت كنعيط للطبه الاطباء البراده فهري و شكون عاوتاني براده فهري، ما عقلش على الاخر، جناح براده وفهري. جناح قال لي انا شاد les familles، قال لي انا شاد العائلات، كاينين هما ثلاثة في المغرب كامل هما اللي مسؤولين على ال plan ديال الميريكان وكذا. جناح قال لي انا عندي les familles، قال لي انت ماشي family، قلت له OK، ماشي هو السكرتيره ديالو كذا. والفهري ما كانتش كتجاوب، براده جاوبتني l'assistante ديالها، قالت لي راه حنا واصلين دابا في الاخر شهر 8، استغفر الله العظيم، اسمحوا لينا الاخوان، فاصل ونواصل. براده كانت قالت لي السيدة اللي خدامه عندها، قالت لي راه حنا واصلين في الاخر شهر 8 ولا ما عرفت الاخر شهر 9 ولا، المهم عطاتني واحد la date اللي ما مناسبانيش بتاتا، ما جاتش. واخا تقدر تمشي دوز l'interview وتسنى ال dossier من بعد وتصيفط كذا، كما قلت لكم انا في الاول انا باغي ندخل القنصليه واجد، باغي ندخل القنصليه نخرج بفيزا ولا نخرج مهرس، ما نخرجش وباقي كنتسنى الوراق خصني نصيفط وتسنى، لا ما بغيتش هذا ال plan هذا. So قلت لها OK ماشي مشكل صافي، ما confirmيت ما والو. دازت واحد يومين تقريبا ولا ما عرفت نهار، خالي هو يقول لي عرفتي شنو، قال لي يلاه واحد الصباح ما عقلتش من صباح، هزيت passeport ي، هزيت وراقيه وهزيت التخربيق ديالي وكذا، واحد الكتيبة هادي الاخوان شريتها في جديدة، اما راه باقي فيها les documents كاملين، باقي فيها الباك، باقي فيها الترجمات الوراق، باقي فيها كلشي. تنسالي ونوريكم هاد اللعيبات هادو. هزيت معايا هاد الشكاكير هادي ومشينا عندها. السلام السلام، la carte عندي فيها جديدة، الله يسمح لي منك. قلت لها اختي انا مزاوق، قلت لها مالك؟ قلت لها اختي راني جاي من جديدة، يلاه هبطني الطاكسي وكذا. قلت لها انا مزاوق اختي، راه باغي ندوز للطبيب كذا. قالت لي راه ما عنديش كي غادي. قلت لها انا مزاوقه، شوفي كي قلت لها راني في جديدة اختي، ويلاه جاي وما غادي وما فياش اللي يرجع ويعاود يجي، وقلت لها كنخسر الفلوس وكذا وكذا. الله يسمح لي منها مسكينه، ولكن هي كانت serviable الصراحة، كانت serviable. المهم قالت لي OK ريحت سين، ريحت كنت سين واحد 20 دقيقة ولا 25 دقيقة وهي تعيط ليا فلان. مشيت عندها وهي تقول لي ارى لي الوراق، عطيتها الوريقات اللي خاصين كذا، قالت لي سير دير لي التحليله ودير لي التحليله. صافي ديك الساعة تفارقت انا وخالي، مشى هو لخدمته ودخلت انا شديت طاكسي، مشيت لل laboratoire الاول درت التحليله ديال pipi، من بعد مشينا لل lab الثانية داروا التحليله ديال الدم وكذا ولعيبات، وتلاقيت مع واحد العشير وبقينا راجعين نضحكوا ونتفلا، ورجعنا عندها. دخلنا على الطبيبة شافتنا كتحيد حوايجك، كتبقى غير ب caleçon، كتفليك، شوف كتفليك de A à Z، فهمتيني؟ دير لك هنايا، دير لك الصناطه، حل فمك، هو هي هذاك كتفليك ديال بصح. صافي من بعد مزيان tranquille كدا، خرجت عند السيدة، خلصت داكشي اللي خصني نخلص، قالت لي غدا رجع لل dossier médical ديالك. الحمد لله تيسرات بلا rendez. شوف ربي بقى غادي وكيسر فيها، كيقول لي شوف هاك سير، هاك سير، هاك سير، هاك سير، فهمتيني؟ بقات غادا ميسرة. الغد اللي رجعت خديت ال dossier médical ديالي، رجعت للدار، dossier médical واجد، passeport واجد، وراقيه ترجموا حلاوة واجدين، كلشي واجد، خاصنا l'interview. هذاك l'interview الاخوان، هذاك l'interview بدا ليا قصة جديدة، هذاك l'interview بدا ليا قصة جديدة. المهم نهار l'interview مشيت انا والوالدة، لبسنا حوايجنا وكذا، الوالدة ريحات في واحد القهوة تما تسناتني، ومشيت انا شديت الصف، واحد الصف كيكون طويل وعامر. عرفتي شحال من واحد كان معايا داك النهار قرعه، واحد الدري مسكين كان معانا تما قرعه، راه قال لك شي 13 عام ولا 14 عام وهو كيدفع، يلاه تيسرات ليه، كان كيدفع ملي كان عنده 18، دابا ديك الوقيته كانت عنده شي 33 32، ودري نقيقي مبوكس ما عرفتش فين شدها، الله ييسر ليه في حياته. من المهم ما عرفتش كيفاش غادي نشرح لكم ال plan، mais كنت عارف راسي ما غناخذش الفيزا، كنت حاس بها، كنت حاس براسي ما غاديش ناخذ الفيزا، حيت ما كنتش مرتاح، كنت خارج من رونتي كما كنقول. انا موالف ملي كنكون نمشي ندوز شي حاجة بحال هكا وكذا كنكون اكثر واحد ضارب ما في 99. هذاك النهار ما كنتش انا، ما كنتش مرتاح، ما كنتش لاقي راحتي، ما كنتش في هذاك الهبال والتسطيع ديالي وكذا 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 وكذا. وصلت الوقيته، وصلت النوبه. كيبقاو يسولوا ال rendez-vous ديالك مناش تالاش. انا مع 10:30. OK، الناس اللي من 10 ل 10:30 يوقفوا هنايا. زيد دخل، passeport نشوف، حل الشنطه، قلب، طا طا طا. دخلنا تما، حيد الصمطه، حيد المكانه، حيد التليفون، حيد هادي. انا ما جبت معايا والو. شوف، هز معايا هادي فيها الكتوبه، داير ليها بحال هكا، فيها الكتوبه، فيها الوراق، فيها ال passeport، فيها الفلوس، فيها كلشي. هزه بحال هكا، بحال فيها شي 2 المليار، ولكن انا فيها الملاير ديال الوراق ديالي باش يجيبوني ال médical. وصلات كتوقف وكتبقى كلاني ودني يا صاحبي. وصلنا لتما، بقينا كنتسناو واحد شويه، كيتحل واحد الباب، كتطلع في واحد الطريجات، كت en face مع واحد خونا، كتمشي كتخلص ليه داكشي اللي خصك تخلص. هذاك خونا اصلا كيستريسيك حيت ما كيدويش مزيان. خونا ولا ختنا؟ والله ما عقلت، وقيلا ختنا. كنت دوزت l'interview مع خونا داك الشهب كيدوي بالعربيه. لا، انت مالي تخربقت. اخونا هو اللي كتخلص عنده. ودوزت مع الشارفه. والله تتخربقت. دوزت مع الشارفه، نسيت، والله تنسيت الاخوان. خصني ترجع نشوف الفيديوهات ديالي القدام، حيت كنت كنصور بارتيات صغار، فيديو ديال دقيقه، دقيقة ونص، وسط من هاد المعمعة كنت كنصور بارتيات. ما عقلتش. المهم كتخلص ليهم هذاك العجب ديالهم تما اللي خصك تخلص، وكتمشي توقف من ورا واحد الحيط وكتبقى تكحاز بالجنب، كتبقى تكحاز بالجنب حتى كتوصل نوبتك. so وصلت تما، السلام السلام، باش بغيتي تدوي؟ فهمتيني؟ هو اصلا في الاول اختار سولوني باش بغيتي تدوي، قلت لهم العربيه، زعما بغيت نبقى مرتاح. mais وصلت لتما، كانت ختنا الشارفه دوات معايا، تفكر، دوات معايا ب l'anglais، جاوبتها ب l'anglais، صافي بقينا غاديين ب l'anglais. سولاتني على السميه، سولاتني على القرايه، سولاتني على علاش دفعتي الميريكان. قلت لها باغي نعيش حياة احسن من الحياة اللي انا عايشها في المغرب، باغي نضمن مستقبلي، باغي نخدم شحال من حاجه. وصافي كنا غادي مزيان. عرفتي كتبان ليا غتجبد ديك الورقة الزوينه، تقول لي ياك مبروك. زغبني الله، زغبني الله، زغبني الله. مع سولاتني على القرايه، قالت لي زعما كاين امتى دوزتي ال high school ديالك؟ قلت لها دوزت لها. سؤال ساهل، امتى دوزتي ال high school؟ 2015. وزم فمك. انا قلت لها دوزت ال high school في 2015 وما خديتش الباك، يلاه دوزت ال bac libre. هكا البارود. مع قلتها ليها وهي تكمل التقليبه في الوراق، كيبان لها ال bac libre، candidat libre، حيت كتكتب في ال bac candidat libre. تقول لي، وهي تجبد لي واحد الورقة من تما ديال اجراء اداري، طرن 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 طرن. قالت لي قاري 12 عام؟ قلت لها اه قاري 12 عام. قالت لي عندك الاثبات ان قاري 12 عام؟ قلت لها ما عنديش الاثبات انه قاري 12 عام. تقول لي يا وليدي هز لي شواكشك، سير جيب لي الاثبات ديال انك قاري 12 عام وعام ديال l'ISTA. شنو هو الاثبات؟ خصك تمشي تجيب النتيجة ديال كل عام قريتيه من الاول، من التحضيري حتى للباك، وزيد على عام ديال l'ISTA. عرفتي الاخوة ملي قالتها ليا حسيت باللي راني نحكي في القصة ديال، حسيت بواحد الشمته، حسيت باللي الماء ماشي الماء تخوى عليا، حسيت باللي كلب ضربتيني به، ماشي ضربتي كلب، لا لا، هزيتي كلب. عرفتي واحد الاحساس الاخوان ديال صافي كتشوف ميريكان تيسرات، واحد الوقيته كتقول لك خصك تمشي تجيب نتائج. قلت لها لا راني قاري 12 عام. راك OK قاري 12 عام، سير جيب نتائج، سير جري، اش كتسي؟ جري دردك، عفط، هبط دابا الجديده، اش كت؟ عرفتي الاخوان شداتني واحد البكيه، كناخد داكشي اللي رجعات ليا وكذا وكذا وكذا. والمشكلة انها رجعات ليا ال passeport، فهمتيني؟ هما اللي خلاو عندهم passeport مزيانه، يعني وراقيك واحد 90 70% 80% مقبولين. الا رجعوا لك ال passeport ما كاين ما ولكن معلم اضربك train. عرفتي رجعت لي ال passeport، رجعت لي الوراق، رجعت لي كذا. شديت داكشي درتو في هاد الشكيكيره مسكينه اللي دوزات معايا المعاناه. ودرت كنشوف دوك اللي كانوا من ورايا، كنت واقف معاهم برا، كيديروا لي ها، كنقول لهم عرفتي بنادم تربج، خربقتهم. ما فاهمينيش علاش قلت لهم لا، ولكن تخربقوا حيت بصح لا، ما عندي ما ندير. خرجت خديت داك التخربيق اللي كان خصني ناخذ، تحل لي الباب، خرجت، امدرا اخويا القرعة ياك امدرا؟ قلت لهم اجراء اداري. ناري علاش مالك اش واقع كذا؟ بنادم كيكتب في الجروبات الواتساب وفيسبوك، الدراري اخوان واحد السيد راه عطاو اجراء اداري. قلت لهم راه ما عنديش الباك عادي، عندي bac libre، طلبوا لي النتائج. واحد ختنا، ناري انا ما عنديش bac libre، انا ما عنديش الباك عادي، عندي bac libre، طلبوا. ناري عرفتي الاخوان، هذاك النهار تبلبلات، والله حتى هذاك النهار تبلبلات، حيت وقعت لي انا، وقعت لواحد خونا من ورايا، ما عقلتش واش من ورايا بيومين ولا قبل مني بيومين، والله ما عقلت. كانت وقعت لشي واحد وانا الثاني، ولا وقعت لي انا وقعت لشي واحد من ورايا، والله ما عقلت على ال détail. ولكن في يومين ولا في 3 ايام وقعت لي انا وهذاك خونا. صافي تما تبلبلات، ولا كاع اللي عنده ال bac libre كيمشي يجيب الوراق. خرجت من تما، الوالدة شافتني، قلت لها لا. اويلي مالك اش واقع؟ ناري ياك ما واش كتضحك معايا؟ قلت لها لا، قلت لها راه طلبوا لي النتائج ديال 12 عام. الوالدة تخربقات، ناري. قلت لها الوالدة راني قاري 12 عام، نهبط نجيب النتائج ونجيبهم لهم، زعما راه ساهله. عيط لي خالي، شوف خالي professionnalisme، ما عندوش ديك اللعيبة ديال ال feelings، ما كاينينش. وفين سيمو مزيان امضرا؟ قلت لي راه دوزت، راه ما تيسراتش كذا. علاش مالك؟ قلت لي راه طلبوا لي النتائج ديال الابتدائي وال collège وال lycée. قال لي انت هادشي قاري؟ قلت لي، قال لي صافي هبط جديدة جيبهم. قلت لي اه صافي، قلت لي غدا غنهبط. قال لي صافي مزيان، يلا الله يعاون. شوف داكشي الاحاسيس ومسكين ما كاينش، ما كنامنوش حنا بداكشي. خالي ما كيامنش، ياسين ما كيامنش بهادشي. ياسين جي العامر اصاحبي، تجي تخربيق تقول لي انا الباك ولا تقول لي 12 عام، جي العامر. ناري ضربنا ساعة الاخوان، سمحوا لينا سمحوا لينا. كنتمنى انه نكون هادشي entertaining، تكونوا كتستافدوا وكتشاركوا معايا حياتي وكذا. هادشي اللي جاب الله الاخوان. كنحاول نعطيكم كل شيء، نخبي الحوايج اللي private ونعطيكم كل شيء اللي نقدر نعطي. اصلا هذا الفيديو غنقطعو مزيان، غنتبرع في انستغرام. المهم تخيلي معايا دابا يتقطع ال live بشي طريقه او باخرى ويمشي الفيديو كامل، ناري نحقد والله، والله ما نعاود نسجلو، بالله العلي العظيم ما نعاود. يعني الا كنتو كتشوفوا هذا الفيديو يعني راه بقى، الا ما عمركم شفتوا فيديو بحال هكا يعني راه مشى، ما والله ما نعاود نسجل. المهم رجعت للدار بائس كئيب مريض في راسي مخربق، وبدات رحله البحث على النتائج. الغد لي شديت كنسول بعدا باش نعرف النتائج كيفاش بلانهم. مشينا حيت خالي كاين في مازولا في الحي الحساني، وكاين حداهم النيابة ولا الاكاديميه، انا ما عارفش كازا. المهم في مازولا فين كنا ساكن، فين كاين ساكن خالي، واحد 10 دقائق à pied، en face واحد الشارع تما وكذا، ما عرفتش واش اكاديمية ولا نيابة ولا ما عرفتش شنو هو داكشي. المهم مشينا ليها، هادشي اللي كنعاود لكم رجلوا معايا، 15 16 17 في شهر 8، النص في شهر 8، ال pic ديال الصهد الحراره، وبنادم كلشي غادي vacances، يعني ما كاينش مع من دوي. لقينا واحد السيد sécurité، السلام السلام خويا كذا كذا كذا. قال لي لا، قال لي راه ما تلقاش النتائج ديالك انت هنايا كذا. قال لي راه خصك تهبط انا عاد براسي هذيك غيكون فيها كلشي. قال لي لا، قال لي راه خصك تهبط لمدينتك وتمشي للنيابه ديال مدينتك وهما اللي كذا. قلت ليه صافي ما يتوب ماشي مشكل. شديت الغد ليه شديت train، هبطت الجديد انا والوالده. الوالدة علاش كانت كتهبط معايا الوالدة بزاف؟ اول حاجة كتخاف عليا حيت عارفاني من هذاك النوع اللي باسل، فهمتيني؟ غنهبط غيتناقر معايا شي واحد، غنتشاد انا وياه، وانا ما عزيزش عليا. انا ماشي من داك النوع اللي دهان السير يسير، ماشي من داك النوع اللي الو صيفطني عندك فلان، فهمتيني؟ ما كيعجبنيش هذا ال plan. والادارات بالضبط في الجديدة فيهم هذا الشيء بزاف، مدن اخرين الله اعلم. الادارات في الجديدة الو راه ولد فلانه، الو راه صيفطني عندك فلان، الو السي الحاج كيسلم عليك، فهمتيني؟ انا هاد العباد هادو كنكرههم. ويلي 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 نسيت واحد الطاجين. والله الا نسيت واحد الطاجين الاخوان، جاب الله ناقص عليه العافية. ويلي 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 كان غيتحرق ليا عشايا، كان غيتحرق ليا عشايا. والله الا نسيت واحد الطاجين بالله. فين خليناها؟ ما انا ماشي من داك النوع اللي كيعجبني هذا ال plan هذا. so كنت كنتناقر معاهم بزاف. كانت كتهبط معايا الوالدة كما قلت لكم، هي خدامه في العماله، كتعرف الناس في الاداره، يعني ما كيديروش هذوك المساوس، كيديروا خدمتهم كما خصهم يديروا. so هبطنا مشينا للنيابه direct. سلام سلام. اول حاجة ما كاينش sécurité النيابه، كاين غير عساس، ماشي زعما اداري، زعما واحد اداري فاهم اش واقع وسط النيابه. كاين غير العساس برا حاضي لا يعود ينقش شي واحد، اما الادارة ما فيها حد. هادشي راه وسط السيمانة و normalement خصهم يكونوا خدامين، حيت الناس يلا كانوا كياخذوا les bacs ديالهم وكذا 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 وكذا. خويا كذا كذا كذا، لا راه النتائج ما كيكونوش عندنا، راه خصك تمشي تشوف ال lycée ديالك. normalement النيابة ملي كدوز واحد ال période من كذا، واقيلا انا قلت لها بحال هكا، قلت لها راه واقيلا دابا انا ملي كنكون فاهم شي حاجة وما كنبغيش نطردق عينيا كنبين راسي بحال راني اللي قلت لها راه واقيلا النتائج كذا راه كيصيفطوهم كذا وهادي. لا لا خصك تمشي، كيدوب واحد التجعويق ديال بنادم هرقاوي. OK ماشي مشكل، خصني نمشي لل lycée، صافي نمشي لل lycée. مشيت لل lycée الرافعي، لقيت با العسكري تما. سلام با العسكري، فين واحد السيد مسكين كان حاضي ال lycée تما وكذا، فين با العسكري؟ ça va مزيان هادي تا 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 تا, تا. قلت لي الله يرحم لك الوالدين، العار نزاوق لك في المزيزيله. قلت لي راه محتاج النتائج ديال القراية، كذا هادي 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 هادي. ويقول لي صافي انا غندخل نشوف لك. مشى مسكين كتبت ليه السمية والكنية والنمره la carte وتاريخ الازدياد، المهم عطيته بحال عطيته photocopie la carte، دوك les données باش يدخل هو l'archive. مشى لواحد ال bureau archive، طا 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 طا، جبد لي ال dossier، جا عندي ويعطيني sixième، cinquième، تاسعه، الثامنة والسابعه. دار معايا رب المزيان، عطاني 6 سنين، عطاني 5 سنين، حيت الباك ما كيعطوكش النتيجة الا كنتي ما رابحوش، هادشي اللي انا فاهم. عطاني 5 سنين، دار معايا رب المزيان. قلت لي الله يرحم لك الوالدين، دبرت عليه هذاك، ماشي دورت معاه ولا كذا، هذاك دبرت عليه حيت قدا ليا service، بحال خلصتو في هذاك ال service، فهمتيني؟ و حتى نتوما لو وقع لكم شي plan بحال هكا وكذا ومشيتو لشي بلاصة تقضيو اللعيبة وشي واحد دار معاكم شي geste اللي ما خصوش يديرو معاكم ولا كذا، فهمتيني؟ دهن السير يسير. قلت لي الله يرحم لك الوالدين، عطيتو ما تيسر من الدرهم المغربي وشدينا الطريق ال primaire. ال primaire ال plan اللي عندي انا هو انه 6 سنين ديال ال primaire، البيت الاول، القسم الاول قريتو public في الفقيه التادلي، وال5 سنين من الثاني، الثالث، الرابع، الخامس والسادس قريتهم privé في تازي. so انا عارف ان ال privé وراقيه مضمونين، privé ما يقولش لك لا. ولكن هذاك الاول ديال القسم الاول ديال الفقيه التادلي هو اللي كان مخربقني. so كنمشيو طراق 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 طراق، لا طايره يا طيره ولا وحشة ياسير. غادي بحالنا ويبان لي جات واحد الهوندا، الباب تحل والهوندا دخلات مدرسه. كيفاش plan انا نمشي ويحل الباب واحد السيد، نعم ولدي اش حب الخاطر؟ قلت له اخويا الله يرحم لك الوالدين، قلت له واش كاين المدير هنا ولا شي واحد اللي ندويو معاه ولا شي لعيبه؟ قال لي علاش مالك اش كاين؟ قلت لي راه محتاج وريقات ديالي، قلت لي كنجمع وريقات ديالي وكذا، قلت لي وانا كنت قريت هنا في المدرسة ومحتاج نتيجه، قلت لي محتاج النتيجة ديالي ديال البيت الاول. ويقول لي اش من، قال لي واش الولاد ولا، قلت لي لا ديالي انا. ويبدا يضحك، قال لي اش من عام قريتي انت هنا داك الاول؟ قلت لي 2002، 2003 ولا 2003، 2004. قال لي انت العام ما عارفوش، قال لي انت العام ما عارفوش. قلت له والله ما عارف العام، قلت له انا مزوق، قلت له دير معايا شي حل، دير معايا شي لعيبه، قلت له انا مزاوق انا مزاوق. ويقول لي، قال لي انا راه هو المدير الجديد هنايا، قال لي انا هو المدير الجديد هنايا وكذا، قال لي راه ما عنديش فكرة على داك الشيء اللي انت كتقول لي انا. قال لي كاين واحد السيد اللي يقدر يعاونك بحال الحارس العام، قال لي داك الحارس العام كاين هنايا من شحال هادي، قال لي هذاك اللي يقدر، قال لي انا يلاه جيت تشتيني يلاه دخلت الهوندا فيها حوايجي، يعني قال لي يعني ما تلومنيش الا ما قضيتش معاك الغرض. عيطنا لهذاك السيد، جا طلع ولد الحومه، كيعرف جداتي، كيعرف جداتي لا خديجة الله يرحمها مسكينه، كيعرف لا خديجة. قلت لي راه كنا كنسكنوا هنايا وهادي، لا خديجة تا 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 تا، باش بنادم يكون زوين، فهمتيني؟ جداتي كانت زوينة الله يرحمها، الله يرحمها مسكينه في هاد النهار. المهم قال لي عطيني la carte nationale، عطيته la carte nationale، دخل l'archive بدا كيبقشش، ما لقاش محمد لامين، ما عندهمش système محمد لامين. المهم قال لي عطيني واحد شوية وعاد رجع عندي. مشيت عند واحد الدري صاحبي، ريحت مع اشرف اللحية سكومي. المهم قدينا واحد اللعيبه، المهم شي حوايج ما خصهمش يتقالوا، قدينا واحد اللعيبة خصها تقضى، رجعنا تما lycée، قدينا غراض، النتيجة في يديا، خديت نتيجتي كذا. ال plan اللي وقع هو انه السيد اللي كان داني نتقيد في ال primaire في الاول في 2002 ولا 2003، ملي مشى بغى يقيدني، اللي هو خال الوالدة اللي ريحت عنده باش ندوز الباك، ملي مشى بغى يقيدني ما قيدنيش بمحمد لمين، قيدني باحمد لمين. وتخايل معايا ابن عمي، تخايل معايا الصاد، كون مشيت حتى تناقرت انا والمدير شديت معاه الضد وعطاني النتيجة كيما هي بسميت احمد لامين، وسير شرح القنصليه يقول لهم لا راه غلط خال الوالدة في 2003، والله الا خديتي فيزتك بالرب. So النتيجة ديال الاول عندي، النتيجة ديال ال collège وال lycée عندي، باقي لي ال primaire privé من الثاني حتى السادس. مشيت للتازي privé سادين، ما كاين ما ولكن دقيت ما كاين حتى واحد. شفت واحد السيد كاين تما كيصايب الشوفوات وكذا، سولته قلت لي عافاك كذا كذا كذا، قال لي راه ما عنديش النمرة ديال المدير ولا كذا. سولت واحد السيد كان تما كيبيع ال détail، وهذاك السيد كنت يعني ملي كنت انا صغير وكتجديني الوالدة وتجيبني وكذا، كان ديما يبقى يضحك معايا وكذا وكذا وكذا، كان معروف تما tranquille معنا حنا كاع الدراري والبنات ديال تما، رد معنا البال au même temps كذا، فهمتي. راه واحد السيد الله يعمر ليه الدار، الدراري اللي قراو في التازي غيفهموا هذا ال plan هذا. قلت ليه النمرة ويقول لي راه عندي النمرة ويعطيني النمرة ديالو. كنصوني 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 ما كيجاوبش. طرن اجي نصيفط لي message في واتساب، السلام عليكم سي امين ça va بخير، سميتو امين تازي، شكرا من المنبر هذا. سي امين ça va بخير كذا، عافاك انا محمد لامين كنت قريت عندك في 2004 2011 2010، ما عقلتش ديك ال période كذا. المهم هو كنت عطيتو ال période هذا، دابا قلت لكم بالطريقة، قلت لي عافاك راني كندفع شي ورقات ديال الفيزا وكذا ومحتاج ناخذ النتائج ديالي من الثاني حتى للسادس، الله يرحم لك الوالدين الا كنتي disponible، الا كان شي حد اللي كذا وهادي. المهم دويت معاه بالاداب كذا، même pas واحد 5 دقائق صافي سجلت ال audio غادي بحالي على اساس ضعت، حيت طلعت لي غير شرطه وحده grise، واحد بقيت صيفط كنشوف طلعت لي غير شرطه، قلت صافي النمرة ما خداماش، نسيت شي vacances في اليونان، vacances في المانيا. وصوني لي التليفون النمرة امين تازي، سي امين ça va بخير، او سي محمد لامين الغزال كي داير، كي داير الوالدة الاخت، حيت اختي حتى هي قرات تما، وعلى ما اظن الوالدة حتى هي قرات تما، كان ملي كان باه هو المدير. ça va بخير مزيان تا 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 تا. اي شوف الوريقات ديالك واجدين السيمانة الجاية كذا. قلت لي الا كان ممكن زعما تزرب ليا بهم اسرع وقيته ممكنة غدا ولا شي حاجة بحال هكا. قال لي انا اليوم غنرجع ان شاء الله للجديده، قال لي شوف، قال لي غدا جي عندي للمدرسة. قلت لي الله يرحم لك الوالدين. طلعت ديك الليلة طلعنا لكازا، الغد لي transport بوحدي، هبطت للجديده مشيت عنده، سي امين ça va بخير، لقيتو موجد لي النتائج ديالي، خديت النتائج ديك الساعة صورتهم صيفطتهم للترجمان كاين في اكادير، حيت هذاك اللي بغى غنترجم وراق بزاف فهمتيني، وغنترجم النتيجه ديال l'STM. صورت داكشي درتو في الايميل صيفطتو transféré تو لخونا ديال اكادير، كنت déjà دويت انا والسكرتيره ديالو وكذا. بقات خاصاني شهادة مدرسيه ديال الباك كتبين انه انا تسجلت وقريت الباك، ما نجحتش فيه ولكن قريت الموسم الدراسي 2014 2015 اللي هو الباك ديالي. استغفر الله العظيم. رجعت للل lycée مشيت عند الحارس ديال البوا العسكري، دويت انا وياه كذا، قال لي راه المدير، قال لي راه عندك شي زهر، قال لي راه المدير كاين يلاه جاي يضرب دويره كذا. دخلت عنده، سلام السلام تا الله يرحم لك الوالدين واش تقدر كذا، قال لي ايه مرحبا. دخل المسار طرن، خرجت لي الورقة ديال سميتها، خرجها كاشاها سناها عطاني، قال لي ياك. انا تصدمت بهذيك الطريقة كيفاش داك الشيء تيسر. قلت لي الله يرحم لك الوالدين، صورتها صيفطتها لاكادير، صيفطتها لواحد الترجمة، قلت ليه هاك اخويا قدي فهمتيني، هو ترجم داك العجب كامل صيفطوا لي colis plan. المهم كملت هاد اللعيبات هادو، طلعت بحالي لكازا، وصلتني اللعيبة ديال ترجمه الاوراق، مشيت لل septième باش ناخذ انا وخالي عاوتاني. المهم انا ديما خالي مجرجرو معايا مسكين. مشينا باش ناخذ دوك اللعيبات، خديت هذوك الوريقات، déjà غادي معايا بال passeport في جيبي. خديت هذوك الوريقات، صورتهم خفن زربان بالتليفون تما باش يبقاو عندي اللعيبات. ما عقلت واش مشيت لارامكس direct، ما بغيتش نقول لكم شي حاجة اللي كذا. المهم، واش مشيت لارامكس direct ولا رجعت للدار حتى الغد لي، والله ما عقلت. لا لا، مشيت لارامكس، مشيت لارامكس direct. من تما direct ارامكس، مشيت عندهم، عطيتهم الوراق، عطيتهم ال passeport، عطيتهم واحد الورقة هذيك بحال ديك الرسالة ديال الموعد، عطيتها ليهم حيت هي اللي فيها ال DV ديالي والسميه والكنيه، هذيك بغيت نزيدها واقيلا. عطيتهم هذيك اللعيبات وقالت لي اختنا: صافي سي، الله يعاونك، تيجاوبونا ونجاوبوك. صافي، عطيتهم هاد اللعيبات هادو نهار 2 واقيلا ولا معرفت نهار 3 في شهر 9. من هذيك 2 3 في شهر 9، الناس كانت عندهم refused كبيرة ولات refused صغيره. finalement ناس كانت refused صغيرة ولات عندهم refused كبيرة و AP. ناس كانت عندهم ready ولات issued، كانت ناس عندهم issued ولات refused. ناس، شوف، العالم كيتبدل. كسوميس ready من شهر 6 واقيلا حتى الاخر شهر 9 ready، ما تزعزعاتش، بقات ready. الناس اللي فاهمين القرعة راه فاهمين اش كندوي. ما تزعزعاتش الاخوان، ready. كرهت حياتي بهذيك ready وما بدلوها، ما داروا refused كبيره، ما داروا refused صغيره، ما بدلوا حتى حاجه، ما زادوا حتى حاجه، ما نقصوا حتى حاجه. refused الاخوان، كرهت حياتي بهذيك ready، كرهت حياتي بهذيك ready، والله حتى كرهت حياتي بهذيك ready. كنا في واحد groupe ديال السي عصام، تحية لكاع دوك الناس اللي كانوا معنا تما. هذاك ال groupe كنا فيه شي 200 وكذا. بقى اللي كياخذ الفيزا كيخرج، اللي كياخذ الفيزا كيخرج، اللي كياخذ الفيزا كيخرج. عرفتي، في هذاك الشهر 9 بقيت انا وبقات واحد البنت راه جات دابا، جات الميريكان، سميتها نعيمه. كنا انا ويا اللي سدينا القنصليه، بقاو معنا شي كليكات اخرين وكذا، واحد 20 ولا 30 في ال total، من 200 بقينا 20 30. so ال plan ما فيه انه بقوت من الناس كاملين تيسرات ليهم، خداو فيزاتهم، بقيت واقيلا غير انا وهذيك نعيمه وشي واحد ولا جوج اخرين. انا ما بقاش عندي الجهد ديال نبقى نقلب، حيت ملي كنهز التليفون ديك الوقيته ما بقاوش كاع، واحد الوقيته ما بقاوش كيجاوبوا حتى واحد، ما بقاو كيبدلوا حتى حاجه. وليت كنهز التليفون كنعيط: الو، السلام عليكم اختي، راه عطيتكم الوراق، راه مازال ما جاوبتونيش، ما قلتوا لي ما قلتوا لي لا. كذا كتقول لي: خويا راه الوراق راه عندهم، راه هما عارفين اش كيديروا، السلام عليكم. اخر نهار في الشهر كان هو 30 في شهر 9، كان جات بالجمعه، فهمتيني؟ يعني الا ما طبعاتش لك في الجمعة ضعتي. الاربعاء انا كنهز التليفون: السلام عليكم اختي، راه ما بقى يومين كذا. قالت لي: هما عارفين اش كيديروا، ما ديرونجيش راسك. خميس: الو، السلام عليكم اختي، راه باقي غدا، راه زعما راه ما بقى والو، راه بقى غدا، زعما الا كنتو غتطبعوا ليا حتى الغدا طبعوا ليا دابا وخليوني نرجع. الفيزا، طبعوا ليا الفيزا الغدا، طبعوا لي الفيزا دابا وخليوني نرجع. خويا راه ما عارفين اش كاين، حنا راه ما عارفين. قالت، كتقول لي: انا ما عارفاش اش واقع، حيت هما ما كيقولوش لينا، حنا غير خدامين عندهم، ماشي تا معاهم، حنا غير خدامين عندهم. كيجيو كيقول لك هاكي هذا، هاكا هادي، طا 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 طا. قالت لي: انا ما عارفاش. OK، الجمعة كنفيق الصباح، كان اخر تقليبه، ما كاين والو. الوحدة العشيه، 2 العشية كذا، وصلت شي 4:30، 5، درت اخر تقليبه، ما طلع ليا والو، طلعت ليا باقا ready. صافي، 30 في شهر 9، وما 30 في شهر 9 كيسالي، 1 في شهر 10 كيبداو مع ال DV الجداد. وليت كنشوف ال groupe، هذيك البنت ناعمة طبعوا لها الفيزا ديالها، تبدلات لها من ready ولا ما عرفت من refused ولات issued كاع. شوف كلشي، بقيت بوحدي في ال groupe. هادوك اللي ما تقربوش لهم راه ما قربوش لهم كاع، فهمتيني؟ اللي ما وصل لهمش rendez-vous كذا، ولكن اللي عاطي وراقيه وكيتسنى في كذا هو انا، راه ما كاين والو. 6 العشية officiellement صافي. عرفتي حالة الحزن الاخوان اللي كنت فيها، و عرفتي مرت خالي كتبكي وما بغاش تبين لي راه كتبكي. الوالده، عرفتي الوالدة زراقت، صفارت، حمارت. انا وليت كنقول دابا شنو؟ علاش؟ علاش؟ بحال كندوي مع سيدي ربي، استغفر الله، كنقول: وسيدي ربي، دابا انت يسرتي لي القرعة وجبتي لي القرعة وانا ما عنديش الباك، ويسرتي لي في الباك، ويسرتي لي في الوراق نجمعهم، ويسرتي لي في الفلوس باش ندير هادشي كامل وانا حاسق على دين من الوقت، ويسرتي لي في دروينه كاملة باش تقتلني في الاخر بهاد الطريقه. لا ما عرفتي، كندوي بحال كندوي مع شي دري صاحبي. لا سيدي ربي، لا، ما خصهاش دار بحال هكا، ما خصهاش دار بحال هكا، ماشي تفرحني. وتجي حتى الاخر وتسالي ليا ال plan بحال هكا. لا سيدي ربي، ما بلانش. وقسما بالله انا عارف راسي ما خصنيش نكون كندوي بحال هكا، ولكن انا كندوي مع سيدي ربي بحال هكا. انا هكا طريقتي مع الهضرة هذه. هادشي علاش يمكن ربي كيسر ليا، حيت ما كنبقاش نزوق الهضرة باللغة العربيه. كندوي بحال كندوي مع شي حد اللي صاحبي، اللي كندوي بقلبي، ما كندويش بلساني، كندوي بقلبي بهذه الطريقه. شنو هو دابا سيدي ربي؟ يسرتي ليا في هادشي كامل باش في الاخر تعكس ليا بحال هكا وما ديالكش. والله الا كنبدا وما ديالكش اسيدي ربي، وانت زعما كتيسر للناس وتعاون وكذا، وانت اللي هادي. والله الا كندوي بالطريقة اللي وليت انا كنقول واش رب زعما، استغفر الله العظيم، واش ربي خايب يفرحني للدرجة وفي الاخر ما بلانش. وليت كنشوفو بحال هكا كنقول ما بلانش. 6:30 لا وحشة يطير ولا والو. ال groupe واتساب بنادم سكت، ما بقاش بنادم كيصيفط ليا message يسول فيا كذا، فهمتيني؟ هما ولاو عارفين داك 2022 AF 000 22863، عارفينها، ولاو هما كيدخلوا لل site وكيقلبوا، فهمتيني؟ ولاو هما كيدخلوا يشوفوا اللعيبات. ال groupe سقلات فيه الدعوه. جمعت شوية الشجاعه، دخلت لل groupe، فهمتيني؟ الاخوان فيها خير، الناس اللي ربحوا مبروك عليكم، الناس اللي ما ربحوش ولا الناس اللي ما تعطاتهمش الفيزا اللي انا واحد منكم، ماشي مشكل، خيرها في غيرها الاخوان، ماشي نهاية العالم. ان شاء الله نبقاو en contact، ولا كانت شي opportunité في شي بلاد اخرى شي واحد يبارطاجي معنا وكذا وهادي وتا تا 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 تا. كنصيفط الميساجات وكندويو عادي وما يبقاش فيك الحال خويا السيمو، هانيه وكذا وكذا. وكانت واحد البنت مسكينه معنا في ال groupe، ما نقولش سميتها، والله الا كانت صيفطات ليا message، قالت لي انا زعما كاين انا واجدة انه نتزوج بك زعما كاين خدات هي فيزا. قالت لي انا واجدة انه نتزوج بك قبل ما نطلع الميريكان، ومنين نطلع الميريكان ندوز واحد الوقيته ونعاود نهبط لهنايا ونقاد وريقاتنا وكذا باش نطلعك كذا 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 كذا. حيت tellement كنا عائلة في هذيك ال groupe الصاط، فهمتيني؟ كان كلشي مشى، ما جاتش، غيبقى كزوميس اللي حاصل. مع العلم انه انا اكثر واحد اللي كنت متفائل خير. الناس اللي كانوا معنا في ال groupe، الا كان شي واحد في الكومونتيرات عافاكم كومونتيو اكدوا لنا في هاد المعلومه، انا اكثر واحد كنت متفائل، واكثر واحد كنت كنموتيفي بنادم، واكثر واحد كنت تايق في ربي لاقصى درجه، فهمتيني؟ وهاد اللعيبة كانت كتوقع ليا حياتي كاملة، وكنت ديما كنتقولب وكنت كنقول عندك دابا تا امريكان تقولب، فنكون انا هو داك الزوين ظريف مع كلشي وكذا، وفي الاخر نتقولب. الحمد لله ربي ما خيبنيش. اخوان هادي كنشربها فانطا ديال الاناناس، ما عرفتش واش كاينه في المغرب ولا لا، ولكن واعرة. ملي جيت لهنا تبليت بها. 7:03 ال groupe كان ساقل، 7:02، 7:03، 7 الليل. ترن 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 ترن، مبروك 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 مبروك. كندخل نشوف كيفاش مبروك، اش واقع. كندخل ال site، كندير الطرن، كنحط اللعيبات طرق issued. يا الاخوان منين شفت هذيك issued زعما طبعات الفيزا، واو هبط ليا واحد الماء، ارتاحيت. عرفتي كنشوف التليفون، شاد التليفون بحال هكا، كنشوف هذيك issued، انا كندور هاد كنقول للوالده الفيزا طبعات. عرفتي كنهبط بحال هكا، الوالدة الفيزا طبعات، الوالدة الفيزا. انا كنغوت، انا كلمة جوج كنعطيها الغوات. بديت كنغوت واه الفيزا طبعات. عرفتي الوالدة من هذيك الصفوريه والزروقيه اللي كانت فيها، عرفتي دارت ديك هبطات للارض. حمدتك يا ربي وشكرتك، حمدتك يا ربي. مرت خالي تبكي مسكينه حتى هي، مرت خالي تبكي. عرفتي ما كنبكيش انا، واحد السيد اللي ما كنبكيش en face الناس، مني راسي نقدر، فهمتيني؟ mais هذيك اللحظة كنتنخسس، هادشي هنايا كنتنخسس الصاد. بكيت طيبت، عيطت لختي قلتها ليها، عيطت لخالتي، عيطت لخالي عاوتاني كان في القهوة خارج. شوف وتيشتف هيتف داك النهار الفاش، عرفتي شنو هي طبعة الفيزا الامريكان؟ صافي ما كاينش. هذاك النهار كان من اسعد الايام من حياتي الاخوان، والله الا كان من اسعد الايام من حياتي، حيت عشت فيه جوج الاحاسيس اللي ما نبغيش شي واحد يعيشهم. تردخت مع الارض تا ولات كتبان لي الدنيا كحلة، وتهزيت للسما تا وليت كنحس براسي ما عرفت ايش طير ولا ما عرفت شنو هو داك العجب. وهذيك الهضرة اللي كنت كندوي مع سيدي ربي قبل ما نتيسر كذا، هي نيت دويتها معاه، غير هو انا توضيت صليت حطيت الزربيه، عرفتي شوف تكونيكتيت انا وسيدي ربي. والله الا شي داك ال serveur ديال لهيه، والله الا شوف بكيت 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 بكيت، وكان كنحمد ربي ونشكرو، وشكرا سيدي ربي، وما عرفتاش، وانا كنت مآمن انك غادي تيسر وما تخيبنيش. عرفتي ملي كنوض على الزربيه، ديك البليصه اللي فيها عويناتي، ما نقولش لكم راقده، mais الا حطيتي يدك كتقيس الفزوقيه شويه، كتقيس داكشي، الدميعات، واحد ستة دميعات من هنا، سبعه، ستة دميعات، سبعه. ما نقولش لكم لا كانت راقده ودير لها، لا لا لا، ماشي هذيك الدرجه، ولكن شوف بكيت برجوله، بكيت ديال بصح. صافي، تما الحياة ولات كتبان ليا la vie en rose. غادي الميريكان، غادي الميريكان زوميز، غادي الميريكان. كيبان لي الاخوان نخليوها هنايا، ساعة ونص بركه، ولا نزيدو نكملو ماشي 3 السوايع؟ 3 السوايع عاوتاني بزاف. غنخليوها في ساعة ونص، غنخليوها في ساعة ونص، وان شاء الله دابا غنصور ال partie الثانيه، غنحطها séparée باش ما نطولش عليكم. هادشي كيفاش تربحت القرعة وكذا، وال partie الجاية غادي تكون كيفاش وجدت راسي باش نجي الميريكان، وملي جيت الميريكان شنو لقيت، شنو ما لقيتش، كذا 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 كذا. المهم اللي intéressé بالقرعة وتبع هادشي حتى لهنايا، جي عندي الانستغرام، راه تما فين كن partager بزاف. اللي ما intéressé ش بالقرعة وصلت لهنايا، شكرا حيت وصلتوا حتى لهنا، شكرا حيت سمعتوا ليا، خويت لكم قلبي. هادشي اللي كنعاود لكم دابا ولا اللي عاودت لكم دابا عمر شي واحد ما سمعوا من قبل، كيتسمع منه غير partie ات. دابا اللي عاودت ال full version. هادشي اللي كاين. جيو عندي الانستغرام الاخوان، شكرا. ما تنساوش ديروا like، abonner، ماشي بغيتو ديروها، ما بغيتوش ديروها، المهم غير ديروا like وخليو commentaire، تفاعلوا مع الفيديو باش يطلع الناس اخرين اللي يقدروا يكونوا مهتمين. كان معكم كزوميس، نتلاقاو في فيديو جاي. Peace. الله، فين هي la souris؟ هيا، bye bye.